السلام عليكم. السلام عليكم خالتي. ملي طلعوا قولوا السلام عليكم باش نعرفكم طلعتوا. راكي منورة خالتي. السلام الله ينور عليكم. طريقك يا بنتي، الله ينور طريقك. لاباس خالتي، غير بغيت نعاود لك، عندي واحد المشكل وبغيت نعاود لك تنصحيني. مرحبا. انا عندي 38 سنه، مزوجه هنا في برشلونه، ومن الوقت ديال كورونا كانت جات العجوزة ديالي، جابها راجلي على اساس باش تمشي للحج، وما كتبش، راك عارفه، وقع داك المشكل وسدو كلشي وبقات هنا. ناري. انتقام، سدين عليك مع عجوزتك. عندها ثلاثة د ولادها، المهم اربعه، واحد كان في المغرب توفى هذه 3 سنين. وعلى اساس باش ملي جلسات هنا تسد عليها وداك الشيء، مسكينه مع فيها السكر وعندها مشكل ديال الكلاوي وداك الشيء، قاسها الزهايمر، صافي مرضات نيشان. والمشكلة انا خدامه، وهذا خوه اللي هنايا ساكن ما بعيدش علينا بزاف، 10 minutes بالطوموبيل. والمشكلة كيهز باقية غير عندي انا. كنقول له هذا خوك، واش ما يعاونش؟ راه انا اللي وهذاك المشكل مرتو ما خداماش، فكتبقى غير عندنا حنايا. وراك عارفه الانسان اللي فيه الزهايمر راه صعيب الحال، راه شي حوايج كديرهم في الدار راه ما جاياش نقولهم لك يعني في هكا في المباشر، ولكن عييت ما نصبر خالتي، ما لقيتش كاع الحل. فملي كنبقى نشكي عليه كيقول لك واش نرميها؟ راه ما جاتليش كي ندير نرمي ما كيقول لك راني كنقول له رواح عاوني نتقاسموا، ولكن الاخر ما كيبغيش يتعاون معنا، لا من بعيد ولا يعني يجي غير يطلع. كنقول له يجي يديها، كنديرو شهر بشهر الدور، ترخف عليا واحد الشهر وتزير. ما انا ما قلتلكش ما نهزش امك، ولكن دائما عندك. والاخر المراة ديالو en plus ما خداماش، غير في الدار، موفر لها كلش. انا لا، انا الحالة ديالي انا اللي كنخلص الكرا، كنتعاون مع الراجل، يعني بالضغوطات بزاف اخالتي، ما لقيت ما ندير. انا قلت له ما قلتلكش نرمي امك، انا ما عمرني قلت له ما نهزش امك، ولكن قلت لك نتعاونوا، ولكن هذا والو. ولدها الاخر كيكون عايش برا في هولندا، حتى هو ما كيدير والو. هذا اللي هنا اللي غير قريب والو، حيت المراة ديالو ما كتبغيش، يعني ما تجيش. في نظرك انتيا واش ندير؟ غنقول لك بنتي واحد الكلمه. انا بقيت ساكته باش تكملي، باش ملي نهضر انا بلا ما تبقاي تقاطعيني. بلا ما تقاطعيني، ديري بحال اللي درت انا. لو كانت امك ما عمرك غتعياي مني انا وجبد عليها. كنقول لك اقسم بالله ما كتعرفيش شحال من حاجة خايبة كتكون جاية في الطريق، وبسبب هاد المراة هادي كترجع ديك الحاجة الخايبه. راه بركة في الدار، راه هادي مسكينه غير مراة، وتقدر مسكينه تكون تدوعوها كل شهر في بلاصة تلف، وما عمركم تحاسبوا. ولدها لي في هولندا ما دار والو، ولدها لي 10 دقائق بيني وبينه. اقسم بالله الى هادشي كله اللي كديري غتلقاه في وليداتك ان شاء الله. وما كتعرفيش شي حوايج خايبين جايين في طريق لولادك كيرجعوا بسبب هاد المراة اللي انت شاده. وما عنديش حتى الدراري خالتي. ماشي. 14 عام ديال الزواج وما عطانيش ربي. ماشي مشكل، عطاك ربي هاد البركه، عطاك ربي هاد البركة يا بنتي، عطاك ربي هاد البركه. هي خالتي انا معاك، انا هزه، انا ما عمرني والله ما قنطت. غير شنو هو بعض المرات راه اش غنقول لك، راه صعيب الحال، اقسم لك يعني. فاهماك. باش تعيشي مع واحد الانسان مريض بالزهايمر راه ناعيه ما نحكي لك. وسمعي سمعي. اقسم لك المشكلة كنحكي حتى الوالدة. غير سمعيني يا بنتي، سمعيني يا بنتي، سمعي. راه اقسم بالله الا ربحتي الجنه، خذيها من عندي، كنقولها لك من القلب ديالي، ربحتي الجنه. وشتي نهار اللي تخرج ديك المراة من عندك، اقسم بالله بحال غتلحسي، ما يبقى عندك حتى حاجه، لا صحة لا فلوس لا راجل لا حتى شي حاجه. انا تسوالات الا كاين ربي مع شي مراة كبيرة ها هي اختي قدامي وربي شاهد عليا، ديما كنقول لها جيبي عكوزتك وجيبيها عندي للدار. راه ما كتعرفيش الرزق اللي كيجي مع دوك العيالات الكبار. غير صبري، ياك كتمشي تخدمي على خاطرك. كنخدم. ايوا. وملي صافي. كان غير شنو هو الاتعاب شويه، راك عارفه الانسان الكبير شوية صعيب المقابله، ماشي قنط منها ولا غير شنو يعني كتبغي غير واخا تقولي غير واحد الشهر نرتاح. واقسم بالله، سمعيني يا بنتي، سمعيني. سمعيني، راه اللي ما عندوش المحنه، شتي الا بقيتو كتعاندوا كتقولوا هذا ما شداش وهذا ما داش عنده وهذا راه في هولندا وهذا داير وهذا فاعل، والله ما تطفروه. بحال دابا شي وحده عيطات ليا داك النهار قالت لي خالتي. انا يا راجلي ديما، انا ديما كنصيفط الفلوس لامي في المغرب، وخوتي لاباس عليهم ما كيصيفطوش. حنا ما كنتحاسبوش، حنا خواتاتي ما كنتحاسبوش، اللي قد على شي حاجة كيصيفطها. الرضا راه ما كيتباع ما كيتشرى. هاد الراجل بعدا هذا ولد الناس اللي شاد امه، وهذاك اللي قدامك ب10 دقائق وما كيعقلش على مو، هذاك راه مسخوط، هذاك راه تقلبي على حياته. ولو ربي عطية الولاد وعطية المراة، والله لا خرجت له طريفه. شتي اللي ما فيهش الخير في امه ما فيهش الخير في البراني، شتي اللي ما فيهش الخير في امه ما فيهش الخير في مرته لا ولادو. انا كنقولها لك، وشغلك هذاك راه نهار اللي تخرجيها راه غتبقاي لا صحة لا فلوس لا شوفان لا نظر لا والو. عقلي وانا كنقولها لك، هذيك راه غير بركة عطيها لك ربي. انت ما كتعرفيش الله تعالى شي حوايج كيديرهم لينا في الحياة على شي حاجة زوينه. انت في اسبانيا؟ اه، اسبانيا. Algunas veces viene cosas que tú te crees que esta cosa está mala, pero por algo bueno. Por algo, sí. Por algo será. شوفي، اقسم بالله، te lo digo del corazón, por algo será. Tienes suerte con esta mujer. No sabes nunca lo que viene detrás de ella. A lo mejor tiene salud, tiene cosas que no va a tenerlo la otra. عندك شي حوايج عطيهم لك الله تعالى، يقدر ديك السيدة اللي ما عندهاش عجوزتك ما عندهاش. انا مزوقه في الله، ولا كنت بصح كتابعيني وعزيزه عليك قيلي عليك ديك والله السيده. الا كنتابعك، والله والله غير بغيتك تنصحيني، والله راه انا مزوقه فيك. انا شوف خالتي، راه اصلا ما نقدرش، راه من فوقاش وانا كان، ولكن راه هزه كتبقى ماشي كتبقى ماشي. راني انا اللي هزه. برافو عليك والله. يعني راه مادام كتفرجي فيا، مادام، سمعي، مادام كتفرجي فيا، هذيك اللي كنهضر مع امي. هذيك اللي، بلاتي بلاتي، هذيك اللي كتبت لي العربيه، عافاك، راه هذا الشيء كنقولوا دابا بالعربيه، كنقول لها راه هو اللي كنعاود دابا انا بالعربيه، راه ما راه هو اللي كنعاودو بالعربية دابا، هو داكشي اللي قلت ليها. راه ما كتعرفيش الرزق ديالها اللي غامرك، راكي مغمورة بالرزق ديالها، وشي حاجة الله تعالى علاش جابها لك. فعلا فعلا. انا مزوقه في الله وفك. اخر مرة كتهضري على ديك السيده. هي اصلا كانت انسانه من اطيب خلق الله، لو كانت غير قبيحة معايا والله ما نهزها، ولكن ملي كنشوف كيفاش كانت ملي كانت بعقلها ما يعطيناش خاطري. وبلا ما، شوفي، بلا ما تقول لك شي وحده لا يجي يعاونكم لا يعطي الفلوس، اللي قديتي عليه ديريه. لا لا، ما كنطلبش الفلوس، انا ما عمرو قلت لهم. ما قلتلكش انت، سمعيني مزيان، اسمعيني مزيان، ما قلتلكش انا عليك انت. انا قريت شي تعليق، راه ما كاينش قول له يعطيكم حقه ولا جطو. شتي الرضا ما كيتباع ما كيتشرى. وديري بحال ولدتي شي دريه handicapée، ياك انت ما والداش، ديري في راسك بحال ولدتي دريه handicapée، ديري. والله العظيم، شوفي، اقسم بالله، انا عجوزتي الله يرحمها ويوسع عليها وهالواسي ينوضوا يقولوا لي لا، بقيت مقابلاها تقريبا، ماشي مقابلاها، المهم فين ما يقولوا لي الدواء ها هو، فين ما يقولوا لي les couches ها هما، فين ما يقولوا لي. والله يا اختي راه الرزق اللي كان كيجيني ومن ظهرها، راه ملي ماتت مسكينه عاد درت تيك توك، وليت كنعاون راسي بالتيك توك، وليت الحمد لله. راه ما كتعرفيش الرزق منين كيجيك. اه بصح. وانا نقول مثلا وراجلي الله يرحمه مات، انا مالي في عكوزتي؟ لا، كنت هزاها حتى من القبر ديالها صيفط باش يبنيوه، وكنت هزاها لاخر لحظه. علاش؟ راه ما كتعرفيش بالرزق داكشي، تقدر تكون داكشي اللي درت معاه هو اللي ربي جزاني. اه، نيشان نيشان. وانا راجلي الله يرحمه كان ميت، مازال انت راه باقي عايشه تقولي وندير شي حاجة زوينة محي باش راجلي يبقى معايا، راه انا ما كنولدش، ولا ندير شي حاجة زوينة باش نبقى مجوجه. انا راه كان ميت. راه الله تعالى كيعطيكم شي حوايج في يديكم وما كتعرفوهاش ديالاش. راه ما كتعرفيش نهار تمشي الرزق كامل غتديه معاها. اي والله. وحاجه وحده غنزيدها لك في دماغك، بلا ما تبقاي تقولي ولدها راه 10 دقائق ساكن وما عمرو ما داها ولا شي. الا دخلتي في المعمعة ديال المحاسبة والمقارنات والله لا طفرتيه. غتبقاي تقولي ومرتو عا قاعدة ومالها ما دياش عندها، راه اقسم بالله باقي تفرجي، باقا غتفرجي. وراه هي كانت كتقولها، كتقول لك راه عندها ولادها دابا، الله يجعل ربي يعطيهم ويكبروا ويديروا لها كما دارت لي ليا. راه كتقولها. كانت كتقولها فاش كانت عندها عقلها مسكين. كتقول كيما رماتني ما بغاتنيش، حتى هي ولادها غيديروا لها نفس. كل شيء كاتب لك انت اللي رابحه، وراه ما كتعرفيش. دابا انت، انا كبر منك، انا عارفه شنو كنقول لك. راه اقسم بالله شي حوايج كيكونوا غيجيوك خايبين وعلى وجه ديك المراة كيرجعوا. كيرجعوا فعلا. انا مزوقه في الله وفي قدام هاد الناس هادو اللي كيتفرجوا، قدام 7300 واحد. خلي عليك ديك المراة، بغيت ربي يخلي لك صحتك وتضوض عينك ويرزقك من حيث لا تحتسبين. امين اخي. راه ما فيا يلا بادي live، والله ما فيا ما نبكي، راه بحال شي طفله مسكينه ما عندهاش المخ. شتي والله ملي قلتيها ليا صافي، والله راه كنحسبك بحال الوالده، راه تشاورت اقسم معاك. شوفي والله لو كان كنت حداك ولادي حرام عليا تنجيبها لعندي. بارك الله فيك أخي. دابا شوفي ما والله ملي قلتيها ليا ما كتعرفيش دابا. شوفي الله تعالى جات كورونا تسدوا على الحدود، بغاها ربي تبقى عندك، راه بحال تقولي شي قطة بغات تولد وجابها ربي لدارك. وما كانتش بغات تجلس مسكينه، شوف. عرفتي كتقول له قطع لي ال billet نرجع لداري، قطع لي مسكينه، وقع داك المشكل. وفاش توفى لي، حيتاش كانت عندها بنت وحده. وكنحلف لك بالله بنتي وكان كنتي ساكنة حدايا تنجيبها لعندي، ولادي حرام عليا تنجيبها. بارك الله فيك أخي. راه ماشي كنقولها لك زعما بغيت نبان في ال live. لا انا عارفه اللي كاين. دعي معايا غير بالذريه، الله يرحم لك الوالدين. وديري الخير في هذيك المراة وعقلي. شوفي الله أخي. ماشي نقولوا حنا 100% غيعطيك ربي الاولاد، راه الله تعالى يقدر يكون عوض لك في هاد السيدة وانت ما دايه. شي مرة الله تعالى كيعوضنا في حوايج ما كنديوهاش حنا فيهم، بحال ما كنقولوا وما درناش الدار وما درناش طوموبيل وما درناش هادي، ولكن راه كتكون عندك الصحة وعندك تبارك الله الضد عينك وعندك صحتك وعندك ناس كيبغيوك وعندك شي حوايج اكثر من داكشي اللي كتسناي، ولكن حنا مع عندنا ما كنديوهاش فيهم. انا مزوقه في الله وفك وحده قدام هاد الناس، قايلي عليك ديك السيدة بغيت ربي يخلي لك صحيحتك. ديري بحال شي بنيه ولدتيها مسكينه فيها incapacidad وقاعدة عندك في الدار، الله يرحم لك الوالدين. صافي خالتي، بارك الله فيك، شكرا. الله يخلي لك صحيحتك، وباينه فيك درويشه بنتي والله. شوفي بارك الله فيك. والله بنتي تا غيعوضك الله تعالى، وعقلي وانا إن شاء كنقولها لك. الله. ان شاء الله خالتي العوض، الله يرجع ربي يخلي لك صحتك ويخلي لك ولادك. امين يا بنتي امين، الله يسهل عليك يا بنتي. بارك الله فيك، شكرا. انا والله العظيم كون كانت ساكنة حدايا تنبقى نجيبها عندي. اش غتاكل هاد المراة واش غادير هاد المراة، وحنا براسنا ما عرفناش راسنا في من غنتلاو، ما كتعرفيش والدنيا كدور عباد الله، الدنيا كدور. كاين شي ولاد يا ربي تسمح لينا ولدها 10 دقائق ساكن حداها ومرتوها قاعدة في الدار مقرده وحشومه وعيب وعار، كتبقى امك. اسماء مرحبا بك بنتي. الله يبارك فيك اخالتي الدريسيه، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لا بس الحمد لله ربي يحفظك. الحمد لله. باش نحاول نختصر ونعاود خلاصه ونفسر لك المشكل. مرحبا كاين. بنتي مرحبا. الله يبارك فيك. انايا عندي 25 عام. ياك، حاليا عندي بنيته عندها 11 شهر. صحابني تقولي 11، صحابني تقولي 11 عام خلعت. لا، 11 شهر وبقي لها شهر وتكمل. انا ما عمري كنت صغيرة كنقول 11 شهر فاش ولدت ولدي، كنت كنقول عنده شهرين، عنده 4 شهور، عنده عام، عنده عامين، عنده عام وشهر، عنده 11 شهر. باش نحدد بالضبط. عندي بنيته باقي لها شهر وتكمل ان شاء الله عام، ومجوجه على برا المغرب. انا ساكنة في كندا بالضبط. انا تزوجت دابا هادي نقول لك في 2022 درت العقد وبقيت ساكنة مع دارنا، ومن موراها جيت لهنا لكندا في 2024 عند راجلي. طلعت لعندو، كانت الامور بخير وعلى خير، عايشين مزيان، الحياة السعيدة. جيت في شهر 3 بالضبط 2024. ما تبقايش تقولنا 2000 وكذا، قولي لي هادي عامين هادي 3 سنين. شكون اللي كيعقل الدريات على 2024 2022 2021؟ هي قولي لي هادي عامين خالتي جابني، العام الثاني جابني، العام الرابع نزلني، ما كنعقلش على 2024 2000 واخا هادي عامين باش جيت لهنايا. في شهر 3 بالضبط. وراها في شهر 9 حملت بالغلط، ما كنتش عوالة على الوليدات لا انا ولا هو. حملت بالغلط وصافي ربي سخر في هذيك الحماله، قلت فيها خير. صافي زادت البنيته وتماك بداو المشاكل انا وياه. و déjà كنت كنلاحظ عليه شي حوايج في الفترة ديال الحماله اللي ماشي هما هادوك. كنت كنميك، راك عارفه المراة ضروري معروف عليها بالصبر وكتميك باش الحياة كتستمر. الى رزقك الله بشي راجل فيه شي عيوب ماشي مشكل، ما كتشوفيش. اسماء شنو واش مأكده عندك 25؟ والله حتى عندي 25 عام بالضبط. كيتعرفوا في الرجال اكثر منا حنا اللي عندنا 50، كم 51 الله اعلم 50. والله اختي لو وليتو كتعرفوا في الرجال اكثر منا حنا اللي شارفات. كملي لي. ما علينا. من موراها صافي منين زادت هذيك البنيته بدا الصداع، بدا المشاكل، بدا كيبان لي واحد ال caractère مبدل على الاول اللي كان عنده. كما قلت لك كانوا شي حاجات اللي كان الواحد يقدر يميك عليهم، ولكن من بعد صافي بديت كنشوف قلة الاحترام، و surtout فاش زادت البنيته وهبطت المغرب انا وياه، كيغوت عليا قدام كلشي، ما تيعاملنيش مزيان، بدا كنوضنا مشاكل على الفلوس بمعنى نقصد لك شمن حوايج اسماء هو اللي طلعك من المغرب؟ شمن حوايج؟ شحال كانت عندك من عام باش طلعتي؟ بلا ما تقولي 2024 2025، شحال كانت عندك من عام؟ كانت عندي داك الساعة 22 عام. وهو كبير علينا شي شوية في الصراحه، بيني وبينه دابا حاليا 16 عام ديال الفرق. شي شوية كبر منك شي شوية. كملي شي شوية صحابني عامين. لا ماشي شي شوية بنتي، شي بزاف، ماشي شي شوية. كتقتلني يعني هو شي شوية. بلاتي اسماء، بلاتي اسماء، بلاتي اسماء، سولتك غير واش كبر منك، قلتي شي شوية 16 عام. شنو لاحظتي؟ قلتي لاحظت شي حوايج، شنو لاحظتي؟ لاحظت شي حوايج كما قلت لك، شي حوايج صراحة ما ماشي شي حاجة كبيره، ولكن يعني اي حاجة مثلا وقعت بيناتنا تيمشي يقولها. انا بعض المرات كنبغي نتستر على ديك الحاجة، ما تنبغيش نقولها، كنبغي surtout اللي كانت كتخصني انا. مثلا كانت كتخصنا بجوج ماشي مشكل كنميك، ولكن كانت كتخصني مثلا انا كنبغي حتى ربي يستر فيها ونحس براسي حطيت رجلي فيها، عاد ديك الساعة بغات تكال ماشي مشكل. من هاد الناحية هذه. من ناحية اخرى عاوتاني الا كنت مثلا غنمشي لشي بلاصة، غنهبط للمغرب، غنبدا القرايه، اي حاجة كتخصني كنلقى مثلا مشى عاودها لختو، مشى عاودها لخوه، مشى عاودها لمو. انا ماشي contre كما قلت لك، ولكن انا داك الحاجة كنبغي ربي تيسخر فيها وديك الساعة مرحبا ماشي مشكل، وخليني انا نقولها، ما كاينلاش انت تقولها، من الافضل. هادشي ماشي مشكل نفوتوه معليش. ولات قلة الاحترام، يغوت عليا، مشاكل على الفلوس، بمعنى مشاكل على الفلوس. انا حاليا دابا وليت كنقرا، كتدخلني واحد البركة قليله ديال la bourse، ولا صافي يعني ميك عليا في المصروف. يعني الا جاب داك شوية ديال الخضرة للدار، داك شوية ديال المسائل الضرورية للدار، كيبقى يقول لك راه القضية مزيره وهذا وكذا وهذه، ماشي مشكل انا كنتفهم. ولكن الا بغيت نشري شي حاجة كيبقى يمن عليا، الا بغيت ندير شي حاجة ولا ناخذ شي حاجة كيبقى يمن عليا، شي نكلف مصاريفي غير انا فقط. زعما ما عمرني ما قلت ليه عطى لدارنا ولا شي حاجة، انا من داك النوع اللي ما كنرضاش، وتا دارنا نفسهم يعني فوق منهم ما عمرهم ما غيرضاو به. انا المشكل اللي عندك اسماء، المشكل اللي عندك اسماء، المشكل اللي عندي خالتي شنو نقول لك، وليت كنحس براسي ما بقيتش كنحس بهذاك التقدير، ما بقيتش ولات داك المودة وداك الرحمة ديال الاول، ما بقاش داك العلاقة زوينة، ما بقاش داك الالفة، ما بقاش داك المحبة، بحال بدات كتذوب. يعني وحسيت بيه تغير عليا بزاف surtout مورا الولادة. كملي باش فاش نهضر بلا ما تقاطعيني، كملي. صافي وكنحس به، انا كنحس من العلم ولله باش ما ناخذش التقليد كما كنقولوا، انا كنحس به كيتعمر. بحكم انه كان مجوج déjà من قبل، كان مجوج déjà بنت كابره هنايا، زايدة هنا وكابره هنا، كانوا كيعرفوها يعني من الاصدقاء ديالهم، الاصدقاء ديال اختو كانت كتعرفهم، وتزوج بها ودوزوا وياها تقريبا واحد العام وتفارقوا. ولكن تفارقوا كما قلت لك بسبب هادشي، بسبب الغوات كيغوت عليها اللي كيقول هو، انا ما عرفتش هي من طرفها شنو كاين، حيت ما عمرني ما تلاقيت معاها اكيد. يعني بسبب الغوات كيغوت عليها وهذا صافي سلت حويجه وزادت عند دارهم، عيا ما يطلب، عيا ما يرغب، عيا ما هادشي اللي عاود ليا هو كما قلت لك ما بغاش ترجع. النساب الوالي اللي كانوا عنده قال لك ما كانوش كيحترموني، ما كانوش كيقدروني. منين وقع مشكل بيني وبين بنتهم، وانا يا دارنا دابا ولا بحال كيما نقولوا شاد معاهم ضد اي مشكل وقع بيني وبينه. والديا كيعيطوا لي كيشوفوني كنبكي ولا هذا كيشوفوني مغيرة ولا شي حاجة، كيقولوا لي مالك، كيبقاو يحكروا عليا، كيزيروني، كيبقاو يسولوا، كنقول لهم راه تخاصمت انا وياه. دابا قلتي المشكل اللي عندك بنتي؟ انا مازال تنقول لك لا، راه هو هذا غير دابا وليتي كتعطي les détails. قالت الاخرى راه قلتي لي ما بقاش الاهتمام، ماتوا بزاف ديال الحوايج، ما بقيتيش كتحسي بانه باغيك. وعلى اي حاجة كندابزو، على اي حاجة. اسماء عليها قلت لك بلا ما تعطي والديه ووالديه فهمتي، عطي en général ما بقاش الاهتمام. راه العام الاول ديال الزواج ولا انت بعدا كتباني قارحه على عمرك، كتباني مراة كبيرة بحال عندك 40. راه فاش كتهضري ما شتينيش. انا ماشي الوجه. على الصوت. الصوت ديالك، الصوت ديالك وتا الافكار ديالك ديال شي مرا عندها 40 عام. اسمحي لي خالتي الدريسيه، غادي نقاطعك لا عندك الستر. مسالة اخرى، هو المشكل اللي كان عنده في الاول اللي هضرنا عليه، قال لي هو انني كنت كنحس براسي ما مرتاحش مع الاولى، ما مثلا ندخل للدار ما لقاش، حيت كما قلت لك كبره هي هنايا وما عندهاش في الثقافة ديال. انا خالتي اقسم بالله الا دخل للدار يلقى دوارته نقية، ما عمره ما لقاها مسخه، الماكلة موجده، بنته نقيه، الحالة مطلقه. اسمع اسمع. ما حرام حتى شي واجب من اسمع. الواجبات. اسمع، نكمل لك بنتي. راه ماشي كنقول لك انت، راه هو دابا في الاول باش تشاكى الدريه كبره في اوروبا، ما كطيب ما كتصايب، انت درتي الضد ديالها. كنتي مرا ديال الدار 100%، بنيتك نقية، دارك نقيقيه، الطاجين، الكوكوط، يعني باينة فيك تبارك الله قويرحه. راه ماشي في وجهك، الصوت ديالك ديال شي مرا عندها 40 عام. انا بعدا ملي دويتي معايا اقسم بالله كون كانت حدايا بنتي نقرصها تنطيرها كما كانت كدير يا امي الله يرحمها. كتقول لي، كتقول للجاره غزالي الرغيفات شكون دارهم؟ كتقول لها لامية بنتي. واش خديجة؟ لا لامية، لامية، ولامية صغر مني انا بشي 4 سنين. كتجي عندي للدار ما كندير لها والو، ها اللي يلعب في الزنقة. يعني كتباني قويرحه، كتباني مرا كبيرة خاطره، حتى الافكار ديالك ديال شي مرا كبيرة. ما عرفت واش يعني الوضعية ولا كيفاش عشتي مع داركم ولا انت l'entourage. l'entourage. المحيط اللي بنتي. كبرت فيه. برافو عليك. واش انت البكرة في داركم؟ واش انت الكبيرة في الدار؟ عليها. أنا الكبيرة. برافو عليك. ديما الكبير في الدار كيكون شوية ناضج، فهمتي؟ قلت لك واخا صغيرة في العمر، يعني صوتك كيبان ما شاء الله، كتباني حتى افكارك كيبانوا خاطرين ديال شي مراة كبيرة، ما شاء الله عليك بنتي. شكرا. اش قلتي انت؟ حتى الوضعية، انت هي الكبيرة في داركم وانت اللي تابعه الوالدة ديالك، شوية كتكوني ناضجة ما شاء الله. راه ماشي فيك انت شي défaut، راه ماشي فيك شي défaut. انا نعاود لك واحد القصة وغتبردي. واحد السيدة خرج واحد السيد، غنعاودها لكم هذه صحيحه، عيطات ليا مولاتها. واحد السيدة مجوجه مطلقه وما كتولدش، كاينه في فرنسا. خرج واحد السيد في شوف تيفي، عنده جوج وليدات صغار، هربات له مرته مع الصاحب وسمحات فيه، خرج كيبكي في شوف تيفي. ناضت هذيك السيدة اللي في فرنسا جابته هو ولادو، تزوجات به. وفي المغرب ولادها ما خلات ولادو ما دارت لهم قبل ما تطلعهم. شرات لهم المعزه اللي تجيب لهم الحليب، شرات لهم الكليبات، شرات لهم الدجاج باش ياكلوا البيض، ما خلات ما دارت لهم. قالت لي تا من المعيز، قالت لي شريتو لهم باش يشربوا الحليب ديال المعز. قالت لي هبطت تهليت فيهم كلشي. بدا كيبكي، قال لها خانتني، شوهتني في الدوار، مشات ليا هربت مع صاحبها. داتو لفرنسا، تنقى وتقادد. قالت لك وحده عقلنا خالتي، عقلته تقادد وقف على رجلو. قالت لي ولا يخوني مع العيالات. جابت واحد مكسر، نفسية مهرسه، خاينه المراة، مدمرة كرجل، ضربت له في الرجولة ديالو، خلات له جوج وليدات، هي مطلقه ما كتولد، طلعاتو لاوروبا. ولا كيفاش تنقى؟ يعني normal كان في البادية مفرط، زعما كديروا راسكم ما عارفينش. السيد كان في البادية مفرط، الرجيله تمي الشقيل، الماء قليل، غير كيسقيو من البير، التقشف، حياة التقشف. جا لاوروبا ولا لقى الدوش يوميا كيدوش، les crèmes، العواصير، الحليب، الفروماج. السيد تنقى. انا هاد الهضرة كتجيني عادية، انا تنقيت، انا ما كنتفقعش على هاد الهضره. انا تنقيت. انا الدريسيه اللي كانت في بير رامي في قنيطره ماشي هي دريسيه تاع دابا. دابا وليت كنشبع دوش، شحال هادي في داري لا، يعني الصراحة نقولوها عاديه، كنت مفرطة. دابا تبارك الله تدخلي البيت النعاس ديالي تلقاي 4 ديال ال déodorant. اش قالت هي ال déodorant؟ تنقيت على لي كنت عاديه، تبرت، وليت نغسل رجيلاتي كل دقيقه، وليت الكيس عادي. حتى انايا تنقيت، وليت عندي الدوش غير كدوزي كتلقاي الماء سخون دايز، كتلقاي الماء موجود، الجابان موجود، gel douche موجود، كلشي موجود. تنقيت على لي كنت عاديه، هادشي ما كيقلقش. منين تنقى السيد ولا يشاطي ليها مع البنات. وكيفاش غتجيبي انت واحد مدمر عنده جوج ولاد في البادية تعتقيه وتجيبيه لفرنسا وما تخليه ما ديري عليه وتشري ليه الطوموبيل وديري له permis في المغرب، وملي تجيبيه يخونك مع البنات؟ عليها كنقول لك راه la faute ماشي فيك بنتي. ها انت دابا كان كيقول لك وهادي ما كانت لا كطيب، كانت موسخه الدار، ما كانتش مسؤوله. ها انت جيتي كطيبي طواجن ومسؤولة وبنتك نقية ودارك نقية، وهو ما عجبوش الحال. فهمتيني يا اسماء؟ راه دابا كتسناي نفس العلاقة ديال البداية، راه ما كتكونش ديما بنتي. راه ديك البدايات اللي بدا معاك، ديك الاهتمام، راه ما كيبقاش مع الوقت. راه هذا هو الواقع. اسماء، هو هذا الواقع. جاية بالنية هذه، عارفه ان البدايات دائما كتكون جميله، ماشي بحال النهايات. برافو عليك. انا عارفه هادشي. وانت فين عرفتي البدايات والنهايات؟ عاوتاني كتشككيني فيك، عندك 25، فين عارفه راه كاينه البدايات والنهايات؟ راه واش كنتي عايشه مع امك ومشاكلها؟ لا لا خالتي، لا، كما قلت لك غير l'entourage. سبحان الله، كل واحد وكيفاش كبر وكل واحد انا هكا كبرت، سبحان الله، وهكا زعما. كتعرفي ما شاء الله. قالت لك انا عارفه البدايات ماشي هي النهايات، وعارفه العلاقة الزوجيه، وعارفه الراجل، وعارفه، ما شاء الله عليك. لا، ماشي عارفه كلشي، ولكن اللي كنقول لك انا، شوفي، النهار الاول اللي عطاوني ليه والديا، عطاوني امانه كما كنقولوا، يعني ما أما اسماء، اسماء. هاك عذبها. اسماء. قليها بالسم. اسماء، اسماء، ما نبداوش من الاول. جاوبتك، اقتنعتي ولا لا؟ هذا هو الزواج. يا خالتي اقتنعت. هذا هو الزواج، هذا هو الزواج. مرة اخرى. هذا هو الزواج. راه ما شحال من وحده كيسحب ليها راجلها طول الحياة غيبقى حبيبه، صباح الخير، bonne nuit، كبيد. فهمتيني؟ non non، انا فهمتك اسماء، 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 فهمتك وفتك لهي وجاوبتك. كنهضر دابا en général. فهمتك. انا فهمتك وفتك. مثال غنجلس انا وياه على الطبلة ونقول ليه فلان، ديك الحاجة اللي كديرها ما كتعجبنيش. بلا ما تكتبوا ليها بركه، بلا ما تكتبوا ليها بركه. اختي راه جاوبتها وباقا كتهضر، خليها تهضر. كملي يا بنتي. يعني هو هذيك الهضرة اللي كنناقش معاه ونقول لها ديك الحاجة ما ديرهاش، هي اللي غادي يدير، يعني هضرتي ولات عنده زايدة ناقصه. برافو عليك، وراه هي هذه الحقيقه. راه العام الاول كيكون كيبين لك غير داكشي المزيان، وكيكون داكشي زوين و la vie en rose، ما كيبقاش هادشي طول الحياه. C'est vrai، c'est vrai. راه هادشي اللي كنهضر لك اسماء، كتقولي لي exemple غيضرب لك في هضرتك، غيديرك بحال ما فاهماش ما عارفاش. انت يلاه جيتي بعدا، اصلا مازال ما عارفه حتى اللغة بحالي. ديما القمع والميوعه بانه هو احسن منك، هو عارف عليك، انت عاد جيتي والبارح، انت ما عارفه والو. فهمتي ولا لا؟ فهمت. وها هو الفرق ديال العمر اللي كنتي كبر مني شويه، هذيك الشويه راه هي اللي دايرة l'espace هكا. هذيك الشويه اللي قلتي انت اللي هي 16 عام ديال الفرق، حتى هي دايرة داك l'air اللي كيدور، داك الريح. يقدر، ولكن كتشوفي بزاف ديال les couples عاوتاني مجوجين مقاربين في العمر وما كاينش المفاهمه. وراه انت بلاتي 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 بلاتي، ها انت طلعتي في المقارنات. حنا ما كنديروش المقارنات، كنهضروا على ال couple ديالك. راه كل واحد la personnalité. سمعي سمعي اسمع، ما كنشدوش العلاقة ديالنا وكنديروا la comparaison مع les autres relations. كنهضروا على la relation ديالك نتيا. هاد السيد هذا كي داير؟ كنهضروا على les données اللي عطيتيني، عطيتهم لك انا. دابا ما نقدروش نشوفوا مثلا نقولوا ورا واحد عنده 20 عام التفاهم ما عنده حتى علاقه، ولكن العمر تيلعب دور بنتي، ما غاديش نحيدوه من الطريق. واحد عنده 46 47 عام ماشي هي دريه عندها 25 عام، حتى علاقه، لانه هو كتكون la madurez، كيكون il est très mature، كيكون واخا كيبان لك انت عشتي في واحد الوسط انت اللي هو زعما كبرتي بحال خاطر اكثر من القياس، راه العمر تيلعب دور. هو علاش جايبك انت صغر منه ب 16 عام؟ على اساس انت جايبك باقا صغيرة ما عارفاش. هو لو كان عارفك خاطر انت اكثر من عمرك راه ما غيديرش راسو فيك. واش فهمتيني؟ شكرا جزيلا اسماء. وما عمر نصيحه، ما عمر في العلاقات ما تقولوا ورا وحدين عندهم باقيين صغار وما متفاهمينش. ما كنشدوش l'exemple ديالنا وكنركبوه على جميع les exemples. ما كنشدوش ورا واحد راه واخد وحده هو عنده 20 وهي 20 وما متفاهمينش. ما كناخدوش واحد le cas باش نضربوه في le cas ديالنا. الراجل فايتك ب 16 عام، مشى جابك من المغرب على اساس طفله صغيرة غيدير فيها ما بغى. جيتي انتي قارحه وشاربه عقلك، بحال انت اللي كنتي مجوجه ماشي امك، بحال انت اللي كنتي مجوجه في المغرب. انا جاتني الدريه قارحه اكثر من عمرها، يعني بحال هي اللي كانت مجوجه ماشي امها، عارفه اكثر من القياس. قالت لك لا كيهملني، ما كي هو راه عارف شنو كيدير، هو راه كبير عنده كدا 40 عام عارف شنو كيدير. غتجي انت عاول البارح جاية يلاه كتعلمي اللغة وغادي تجي تقولي له بغيت نقول لك، ما يخليكش تقولي، حيت هو اساس. اللي عنده في مخو غادي نجيب دريه صغيرة ما عارفه لا لغة لا والو، ندير فيها ما بغيت. هذه هي الفكرة اللي عنده. تجي تناقشي معاه ما غيبغيش يناقش معاك. اولا هو كيشوف راسو حسن منك، وكيشوف راسو قاري عليك، وكيشوف راسو واعي، وكيشوف راسو ديك البلاد هو قبل منك، وكيشوف راسو بانه كبير من، كيشوف راسو بانه عارف عليك وحافظ اللغة وكبير منك، يعني ما يناقش معاك. وحده قالت لك لا ماشي صحيح. لا صحيح. ملي كتكوني في واحد العلاقة في الاول راه ماشي ديما الراجل كيبقى ينوض في الصباح حبيبه انا غادي للخدمة حبيب. راه une fois كتولدي la plupart، حنا نحن لا نعمم، نحن لسنا بجهلاء، la plupart ديال les relations كيتبدلوا avec le temps، ما كيبقاش داك الاهتمام. السلام اختي الدريسيه. السلام بنتي، مرحبا. بغيت نعاود لك القصة ديالي وبغيت نسولك. مرحبا. انت الراي ديالك، وواش القرار اللي بغيت ناخذ واش قرار مزيان ولا ماشي مزيان؟ مرحبا بنتي. دابا انا مزوجه بواحد السيد ياك، جابني من المغرب وما عرفت كيفاش نقولها لك، حشمت شوية. زعما كاين السيد ما عندوش، والله الا جات ما عرفت فهميها، الا قدرتي تقوليها ليا انت بشي كلمات اللي ما يكونوش مخلين بالحياة. وانت علاش ما عندكش الكلمة؟ زعما بغيت نقول لك في الفراش ما كاين والو، يعني ضعف جنسي، لا حياء في الدين. ماشي بغيت نقول الضعف، ما عندوش الرغبة. ايه، ما عندوش الشغف. هاديك voilà، هاديك ما عندوش الشغف. هو الا غير دار مرة في الشهر ولا في 6 شهور صافي عنده هو، هذيك هي الحياة. كيتسمى برود جنسي. المهم هو ما عندوش برود برود برود، غير ما عندوش داك الشغف اللي قلتي. ايوا المهم في الاول حيت اول زواج ليا. شحال عندك انت يا زهره وشحال عنده هو؟ حيت غير باش ناخذ فكرة. سمحي لي غير نحل نشوف. سمحي لي. وحده قالت ليها عطية الكينه. واش عارفه الا كان عنده ال tension ولا السكر وتعطيه كينه تشي الحبس تقتلي الراجل؟ وانا ريش كتعلموا لبعضياتكم، وانا ري على مكلخه، وانا ري على مكلخه. عطية الكينه، قالت ليه ديري له سكته قلبية يجي البوليس يديوك الحبس طول الحياة يقول قتلتي الراجل. واش غير اجي وعطي الكينه للراجل ولا كان طالع له ال tension ولا كان فيه السكر ولا سكت له القلب تمشي للحبس على خير ايامك؟ ناري يا اختي، الجهل جريمة. شتي الرسول عليه الصلاة والسلام ملي كان كينشر الدعوة الاسلامية لقى مشكل مع المكلخين ومع الجهل، عذبوه في حياته مسكين، تعذب. الرسول عليه الصلاة والسلام لقى مشكل مع الجهل، قالت له عطية كينه واخا قتليه سكتي له القلب، سكتي له القلب باش تمشي للحبس. والله على ما جاو يدوك للحبس. ويلي كيكون برو. ما نهضرش في هذا الشيء، هبطات هي اصلا. شي واحد دق عليها تترجع، ما عقلتش على سميتها والله ما عقلت، تترجع. ما تقدريش تعطي كينه لشي واحد تقتليه يبقى القلب يزدح عنده الله يستر يطيح. سميتها زهره. زهره شي واحد دق عليها. كاين بزاف العوامل ما نقدروش نحكموا، كاين بزاف ديال العوامل. بحال انا عيط لي واحد النهار واحد الراجل قلتها لكم عقلتو، قال لي عافاك انا مزوقافك اخالتو الدري راكي عزيزه عليا ومرتي راه كتصنت ليك وبدون تجريح وما تسمينيش، عافاك انا مزوقافك ديما فمها خانز فيه الريحة. قلت له ياك ما الجوف ديالها؟ قال لي لا الضروس ديالها، وكنعطيها تمشي لل dentiste وكنعطيها تشري، كنجيب لها ال déodorant كنجيب لها الصابون. قال لي حاشا وجهك وكتمشي للطواليط وطلع السروال. قال لي واحد الحالة ما نقولش لك، قال لي انا مزوقه فيك ما دوي على la hygiène، دوي على la vida higiene، la vida higiene يعني تكون نظافة. اقسم بالله قال لي مرتي ديما شاعلك وكتفرج فيك، انا مزوقه فيك ما دوي على النظافة، المراة تكون نظيفة. وما تبقاش غير تمشي للطواليت وتطلع سروالها دغيا وتجي تجري للفراش، راه حشومه وعيب وعار، راه عييت. خصها تكون l'hygiène، الا ما كانتش l'hygiène يعني قال لي كنجيب ليها شامبوانات ونحط ليها، قال لي ماشي غير الفم يعني اللي عندها موسخ، قال لي كتمشي للطواليت تجري وتجي تنعس، قال لي حدايا واحد الريحة، قال لي وليت كتعطيني asco. وتقدر راجل تطلع عندك هذيك في live وتقول لك راجلي بارد جنسيا. لا اختي، ثاني حتى العوامل كتلعب دور، راه نقا هو كلشي. شتي واخا تكوني ملكه الجمال الا ما كنتيش نقية ما يعقلش عليك الراجل. شحال من وحده كيقولوا ويلي على مزيناتها طويلة وعريضه وزعره وكتحمق وكتهبل و la taille والنقا، شنو نديرو فيه؟ الو السلام عليكم. عليكم السلام فيب. كي دايرة خالتي؟ لاباس عليك؟ الحمد لله ربي يحفظك بنتي. الحمد لله خالتي، عافاك انا غادي نعاود لك المشكل اللي عندي وكنتمنى يا ربي. ضوء القمر انا هبطتها. كملي يا بنتي. خالتي انا اول ما كنت تزوجت. راشا راه عندك صداع، بلاتي بلاتي. راشي راشا راشا، بدا يا بنتي هضري على خاطرك. خالتي باش يلاه تزوجت الراجل كيعيش على برا، دار même pas واحد كان الوراقه وعنده كلشي مقاد وكلشي. من مورا الزواج ديالنا عندي شهر بحال هكاك، جابني عنده. صافي جابني عنده، اول ما جا جيت عنده وحسيت شي حاجة ماشي هذيك، وانا نسولو قلت له واش انت درتي شي حاجة هكا مالك نبدل هكا؟ قال لي غنعترف لك بواحد الحاجة ولكن بغيتك تسمحي ليا. هذا بلاتي فيب، هذا تزوج بك ومشى وكاين عايش في اوروبا برا. ما غاديش نقول بلاد. لا ما تقوليش البلاد، ما قلناش تقولي البلاد بنتي، غير باش نفهموا شنو قال. تاجا عاد قال لك بغيت نقول لك واحد الحاجة ولا في التليفون؟ تا جيت انا اللي جيت، انا جيت عنده صافي. عندك تخرشيشه فيب، فيب ركزي معنا بنتي. لا ما غاديش نخرج، سديت غلبان. قلت له قال لي، قلت له مالك تبدلتي وداكشي؟ قال لي، قلت له الشكل في الشكل، ويقول لي رانا بغيت نعترض لك بشي حاجة ولكن نتمنى تسمحي لي. قلت له غير قول، يلا باقا عروسه، انا اصلا انا جيت عنده عروسه. صافي قال لي انا راني غلطت واحد الغلط خيانة وداكشي وصافي، وقال لي والله ما درت شي حاجة، غا مشيت وما درت حتى شي حاجة. صافي دوزتها له، ما هضرتش معاه في الموضوع. قال لي سمحي لي وداكشي، ما هضرتش في الموضوع. نعست الغد لي النطق قالت حالتي الدار داكشي كيف ما موالفه كندير. صافي هذيك صافي نسيت الموضوع ما دويتش فيه، ولكن بقات فيه لداخل، بقات فيه خليته صافي تا مشى الخدمة. وانا جلست مع راسي قلت دابا انت يلاه جيتي شنو غادي ديري؟ عاد غترجعي اش غيقولوا العائلة؟ وانا بابا صعيب بزاف بزاف ما كيتفاهمش، واصلا كنت دوزت واحد الطفولة مع دارنا صعيبة بزاف يعني. وليت كنقول لا ما غاديش ترجعي، يا غتسمحي لي وغتزيدي لقدام، يا غترجعي تعيشي داكشي اللي عشتي انت. اصلا خلاه في الطابع صغير ومرضتي بسببه نفسي يعني. انا هربت تزوجت باش نهرب، باش نكون معاك واضحة، تزوجت باش نهرب، وهذا هو الغلط كيوقعوا فيه بزاف البنات. على شحال قربينا فيب غير بشوية قربينا ليك. شحال عندك انت؟ شحال عنده هو؟ الظروف اللي تزوجتي به، واش فايت مجوج ومطلق وعنده الاولاد؟ لا ما عمرو ما مزوج، وانا تا انا عمرني ما تزوجت. انا تزوجت في عمري ديك الساعة كانت في عمري 23 عام بحال هكا، هو في عمرو ديك كبر مني ب4 سنين. ايه تا هو باقي صغير بحال هكا، ماشي بيناتناش بزاف يعني. هذه هي ما بيناتناش بزاف، ماشي 16 عام ما بينوش خالتي، ما بينيش وبينو بزاف. كملي. لا ما بيناتناش بزاف يعني، عقلية وحده، جيل واحد يعني. وصافي هذيك دازت دوزتها، كنت معاه مرا ونص، ما دويتش في الموضوع، سديت الموضوع، بدينا صفحة جديدة داكشي. صافي هذيك دازت المدة، حملت ولدت معاه في الغربة. بلاتي يا فيب، الدريات اللي ديما كيقولوا لي خالتي دريسه كيعجبونا يديك ويديك زوينين، راه يدي ما زوينينش اقسم بالله. انا نقول لكم واحد الكلمة، راه دابا حنا كلشي كيبان لكم زوين فينا. انا ما دايرش الفلتر، ها ما كان عمري درت الفلتر، ولكن راه عندنا الضو ديال الكاميرا، راه الضو ديال الكاميرا كيلعب دور. ها هما دابا في اليوتيوب باينين عاديين، ولكن عندكم نتوما كيبانوا كيبريو وكيبان داكشي زعما عندنا بحال الافلام يدي ليلى علوي، راه حتى علاقة. ها هما دابا راه كنشوف فيهم انا حمرانيين ومكيمشين، وراه حتى علاقة. ها دابا الكاميرا كتزين لكم كلشي، كيبان فينا زوين، اقسم بالله كنبان لكم انا ما عرفت كيدير. ها هو في اليوتيوب، ها بحالي بحال كاع عباد الله، يدي ها انتم، ها هما مكمشين بحال العيالات. دابا نتوما ضد الكاميرا كيبين شي حاجة، لا لا بحالنا بحالكم. كملي اللي صافي. هادي قلت لك، ولدت معاه، بدينا حياة زوينة. اصلا حنا كنا تزوجنا على حب وداكشي، يعني صافي ولدت صافي. هاديك جا من بعد الولادة ودازت واحد العام بحال هكاك، هودت المغرب. صراحة تهلا فيا، شرا ليا الكادوات لعائلتي، داكشي واعر داكشي. هودت المغرب، جلست واحد المدة، عاوتاني رجعت vite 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 vite، بلا ما تبقى تقول لنا مشيتو ورجعتو، شنو هو المشكل؟ ها انت رحتي عند هذا الراجل. المشكل حيت بلاتي بلاتي، vite vite vite، غير بشويه. ها بشويه، ها بشويه، تريلاكساي ليا. صافي خالتي، صافي هادي قلت لك. لا، منين قال لك رانا خنتك ويلاه طلعتي عنده، دوزتي ديك الخيانه، قلتي صافي ماشي مشكل بلا ما نرجع لدارنا. لا، حيت علاش ما نرجعش؟ راه قلت لك اصلا كان عندي عايش، انا كنت عايشه وسط دارنا، راه بحال شي الاب كان كيضرب العنف بزاف د الحوايج، يعني ما غاديش الا رجعت غنعاود. هذه قلتيها vite و vite، هذه قلتيها قبيله. قلتيها ليا قبيله. قلتي لي ما بغيتش نرجع للعنف والزواج الوالدين وهربت منه. ما تعاوديش نفس الاشياء vite. واخا. صافي دازت واحد المده، عاوتاني هوت المغرب، وانا كنكتشف اذا بيا ولا كيخلاني مده، كيخليني افلام قد خاصك تقطع لي ال ticket، راه بغيت نرجع، راه بغيت نرجع لهذا، راه البنيته راه بغاتك، راه كتبكي عليك. لا بلاتي هكا راه انا مزير، بلاتي انا مزير، كيدخل يخرج عليا في الهضرة داكشي. لا بلاتي، ولا التليفون ديما كيطفي، ما عمرو ما دار معايا بحال هادشي هذا. يعني انا مولفه كنهبط ما كانش كيتبدل عليا، يعني المرة الاخرى باش هبط تبدلت فيا، تبدل ولا الفلوس كيف صيفط الفلوس، ما عندوش مشكل، كيصيفط الفلوس المصروف وداكشي. صافي هذيك مني عاوتاني رجعت كنكتشف ان السيد ولا كينهض فيا وتبدل، واحد هزيت راجل وتحط راجل. وانا نهز ليه التليفون، دازت الايام وانا نهز ليه التليفون وانا نلقى بصح نيت السيد مع وحده. مغربيه؟ مغربيه، مغربيه، واحد خيتي هي هذيك لقيتو معاها. انا ما قدرتش نتحكم في هذاك الشيء فاش شفت في التليفون ميساجات، اش منك يا boîte، اش منك يا خروج، اش منك يا جات لداري، سكرات في داري. راجلي انا ما كانش كيسكر وما كانش كيشرب. انا بغيت غير نعرف، كاين شي وحدين كيكونوا بعقلهم، une fois كيتزوج، بلاتي يا vite، انت فين شتيني اش نقول، غير كيتزوجوا كتجيهم النغله، اقسم بالله. حنا كانوا شي وحدين دايرين بالحومه ديالنا، كانوا دايرين غير هكا، غير تزوجوا ولاو عينيهم تابقين. ما عرفتش، الاغلبية ديال الرجال حتى كيتزوجوا عاد كيتحلوا لهم العينين، اقسم بالله. الاغلبية كانوا واحد ماشي ولاد جيراننا في الدرب المخازنيه اللور، كانوا دايرين بحال هكا، غتزوجوا روحوا العيالات ولاو يبنضوا. ما عرفتش علاش كيبنضوا، ملي كيتزوجوا عاد كيبنضوا، اقسم بالله. دابا هادي مشى جابها من المغرب وحامق عليها وبغاها، ملي جات وحملات وولدات ما كرهاش تبقى في المغرب ويصيفط لها ال mandat وما تجيش وهو يعيش الحياه. صافي هذيك خالتي، ومني هزيت التليفون داكشي وقلبته وكنلقى داكشي، وانا ما قدرتش الصراحه، انا ما قدرتش نسكت زعما نسكت وندير راسي ما شفتش ولا ما سمعتش داك les voice وداكشي، ما قدرتش نتحكم في راسي. هو كان ناعس، انا كيسمع داك صدري وداك بديت كنترعد وداكشي، فاق هو من بعد كيقول لي ما كيلقاني هازه التليفون ديالو. قال لي شنو؟ قلت له واجهته، قلت له شكون هاد خيتي، عطيتو السمية وداكشي. قال لي بلاتي انا جلست نهضر معاك، غتسمحي ليا وهادي هذا وراه والله الا غلط وراه ما عرفتش كيفاش وغتسمحي ليا وداكشي، ما عرفتش راسي تصرفقتو. صافي بديت كنضرب فيه، بديت كنغوت على الجيران، وانا راكي عارفه برا فوا الجيران كيسمعوا هكا كيدقوا عليك وكيجيبوا البوليس وداكشي. هي. هذه. صافي قلت لي صافي غادي تطلقني، قال لي لا والله ما نطلقك، كيقسم بالله ما غيطلقني، قال لي انا ما بلاتي عافاك، VIP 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 VIP، بلاتي عافاك. انا نناقش مع واحد السيد ورجع عندك. هذا نور الدين، وعندك تقاطعيني تبقاي عليا sinon ولا الشرع عطانا 4، ولا نتوما باغيين غير الراجل قوام على النساء. برافو عليك ولدي، وانا غادي نجاوبك ونقنعك. الشرع عطاك 4 حلالا طيب. هادي نهبط، هادي عندها شلاء. الشرع عطاك 4 حلالا طيبا، ماشي في الحرام تمشي للبيران تشرب مع الصاحبة. شمن شرع كدوي عليه؟ تخلي المراة في المغرب وتقول لك بنتك توحشاتك نجيبها لك، تقول لها لا بلا ما تجيش، وتصيفط لها ال mandat وتعيش الليالي الملاح مع الصاحبة من بر البار، من بار البار والشراب. هذا هو الشرع اللي كدوي عليها ولدي. وسير قرا القران، انت واخد منه 10، عطانا 4، انت قاد على 4، انت ما قادش على حتى وحده. ربي ما سير تكمل سير. كتاخذوا من القران غير النص، كتجيو بحال كديروا ويل للمصلين. هو كمل ويل للمصلين بحال قلتي ويل للمصلين. الشرع عطانا 4، ايوا حنا دابا حيدنا لك الشرع. ها كون سبع وكولني، جيبني قدامك وربي بنتك تحت منك وجيبوا لي الشريفة. انا مقيد وانا قوام بما انفقت، عندي جيبي عامر وتبارك الله بصحتي. انا راه بغيت واحد السيدة نزيدها عليك، غنقول لك حلال عليك، ماشي تخليني في المغرب انا وبنتي ما توحشني لا انا لا بنتي، وتمشي تدور ليا من بار لبار تشرب ليا مع الخانزات، وفي الخارجين انت وتقول لي الشرع عطانا 4. وشكون حيد لك 4؟ اجي قعد معايا دينيا الشريفة، انا ما باغيش نمشي عند الحرام، انا واحد الراجل مقتدر وانا عارف انا يا تبارك الله انا مقيد وانا قوام وانا جيبي عامر وقد عليك وعلى وحده اخرى وحده اخرى. ماشي تحطنيها في المغرب انا وبنتك وتصيفط لي واحد جوج زويلغات وتقعد تقصر وتقعد من بار لبار مع الصاحبة. لا سمح لي، هو زيد ناقش، انا ما حيدت لك لا ستيلو ما بلوكيتك، يلاه زيد ناقش معايا كملي لي. صافي ما بغاش يطلقني، كيقول لي لا والله ما غنطلقك، انا انت بنت الناس وانا لا طلقتك غتوقع لي شي حاجة وداك الشيء. صافي هذيك ملي جيت كنجلس بيني وبين راسي، انا عندي بنيته فين غنمشي، بنيته باقا صغيرة، الوالدين اصلا انا هو ما عنديش حتى انا داري في المغرب، هو ما عندوش حتى الملك تا هو في المغرب، يعني غا كيخدم الخدمة وداك الشيء، salaire fixe عنده واحد. صافي هذيك مني اصلا انا كنت يلا طالعه من المغرب، يلا جيت من المغرب يعني وجالسه عند الوالدين. ملي كنت جالسة عند الوالدين راك عارف كنت صافي حلاوتك غير ديك السيمانة كياخذوا الكادوات. VIP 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 VIP، ما تخرجيش لينا على المواضيع. وقعدتي بلاتي نساي على الكادوات وداكشي، بقاي ليا غادي تاكسبتي الوضع. عندك دريه صغيرة ما عندك فين تمشي، خصك تربيها تحت باها حيت باقا صغيرة. شنو غادي ديري؟ صافي بقيت جالسة بحال هكا، بقيت كنقول صافي شفت قلت له OK، بقى كيحلف ليا والله حتى صافي هذيك خيتي ما غاديش ما بقاش كنهضر معاها حتى شي حاجة. وانا شديت النمرة وشديت الصراحة، عيطت لها وسبيتها وعايرتها وبقات عليا صافي بيناتنا الشرطة البوليس هذاك. قلت لها OK سيري وداكشي. وانا الصراحة الحاجة وحده ما نكذبش عليك اللي باقا فيا لحد الان، كنقول يا ريت كنت طلقت، كنت زعما طلقت ووصلت للمحكمة، وصلت داكشي للبوليس والمحكمة وداكشي، على الاقل غنبرد. فاياش غتبردي؟ اش غدير لك المحكمة؟ صافي هذيك اش غدير لك المحكمة؟ سولتك اش غدير لك المحكمة؟ ما عرفتش، ما عندها ما دير لك، ما عندهمش الفازات. حنا هنا عندنا في اسبانيا ولو يكون راجلك مغربي ساكن معاك هنا في هاد الدار وطلع عند الصاحبة الفوق واخا تجيبي البوليس، ما عندهمش بانه راه كيخون وداكشي. عندنا عادي في اوروبا وفي انت في ميريكان ولا ما عرفت فين. صافي هذيك وصبرت وجلست بحال هكا. اذا بيا من ورا داكشي بسيمانه جاتني صدمة اخرى، هزت التليفون كندخل كنلقى هو contact مع وحده من عائلته، contact مع وحده من عائلته. باش لقيت عاوتاني انا فاش كنت في المغرب داكشي، يعني كان خيانة كلها دايزه مع ديك خيتي مع كلشي. كنلقى معريه مصوره، هو تا هو كذلك contact مع بعضياتهم. بلاتي يا بنتي، مصوره راسها عريانه وجهها باين. ما كملتش لك وجهها باين، وجهها. يلا غنسولك، وجهها باين؟ اقسم بالله لو وجهها باين ومعريه وداكشي، كتقول له غا جيبني تزوج بيا وجيبني، وانا هادي وانا شوف انا عندي forme احسن من مرتك وحسن من هادي وخاصك تولي حر. كيقول لها انا حر مع راساتي وهذا، وانا الا جيتي انا قدام ما تبانش قدامي ديك خايتي، لا في الفورمة لا في الزين لا في الطيب. خالتي عندك 10.200 في المشاهدة والتكباس. اش غادي ندير لهم؟ اش غندير لهم؟ نطيح ال live؟ صافي. بلاتي عافاك، بلاتي عافاك، اش غندير لهم؟ نطيح ال live؟ خالتي عندك 10,000 في ال live والتكباس والو، اش غندير لهم؟ نطيح لهم ال live؟ راه كاين اللي عنده الزهر في التيك توك وكاين اللي لا. انا كيبقاو يتفرجوا فيا وحالين فمهم، ولايفات اخرين فيهم عاد التفاهة وتشوفي طايح اكثر من نايض. راه كاين اللي عنده الزهر في التيك توك كاين اللي لا. كملي يا بنتي كملي. صافي فاش شفت داكشي عاوتاني نط بديت كنغوت، هذا جاني انهيار عصبي، جات l'ambulance هزاتني et cetera. داكشي كانوا يحضروا البوليس علاش هادي تعرضت للعنف هكا. لا هو قال لهم لا راه غير تعصبت غير مع البنيته، البنيته عندها الفرط الحركة، راه تعصبت غير مع البنيته ما وقع والو. ايه صافي باش يبعد راسو من ماشي هو السبب. جابني للدار قال لي لا وانا حكا هذيك خيتي راه عندي واحد القاسم من والديا وراه بغيت ننتقم، واحد الهضرة ديال المسلسلات. دابا فوتي لي هذا الشيء فيب، حصلتي هذا الشيء كامل، شنو وصلتي له دابا؟ شنو درتي؟ اللي وصلت ليه دابا هو ان بقيت معاه. دابا هذا الشيء كله، الخيانة الاولى والثانية ودابا الثالثة ولا الرابعة، بقيتي معاه، شنو كديري؟ شنو الخطة اللي دخلتي بها في هذه العلاقة؟ صراحة الخطة اللي دخلت بها هي ان سمحت لي وجلست على قبل بنيتي. لا دي ما كتسماش خطه، سمحت ليه ورجعت، هذه ماشي خطه. الخطة اللي عندك في المخ ديالك، الخطة اللي عندي في دماغي ما نكذبش عليك اخالتي، بغيت نطلق وما قاداش. بلاتي يا بنتي بلاتي، انت باقا صغيرة وما فهمتينيش، انا نشرح لك وما تقاطعينيش كاع نهائيا. حصلتيه المرة الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، هاد الدري هذا باقي برهوش، باقي عاد جاتو النغله، عاد باغي يزهى، عاد باغي يشاطي، عاد باغي يخون، عاد باغي البيران، عاد باغي يشرب، عاد باغي عاد باغي عاد باغي عاد باغي. سامحتيه المرة الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، ماشي مشكل. بات بنتك كتقولي مهرسين ليا الجنحين، ربي بنتي تحت باها، ما عندناش ال problème. Le problème où ملي كنقعدو كنحاولوا ما امكن نخدموا على ريوسنا. فاياش نتعلم اللغة، نبدل ال permis ديالي، نوقف على رجليا ونستعد لاي ظرف من الظروف، لان هذا السيد هذا ما عطاكش واحد الامان فين تركدي انت وبنتك وتقولي واخيرا تزوجت وجابني ولد الناس. دابا الهدف اللي بغيت نقول لك انا شنو هو؟ رجعتي له كتربي بنتك تحت منه، برافو عليك كامراة، ماشي مشكل، ما بغيتيش تشتي محلك، ولكن راه لا يعول عليه، راه هاد السيد لا يعول عليه، حيت هذا صافي تبلى بالفساد، الاولى والثانية والثالثة والرابعة، يعني زايد فيه. دابا نتيا ملي ما كنحاولوش نبدلوا واحد la personne كنتبدلوا حنا. دابا عييتي ما تخدمي عليه هو، ماشي تخدمي عليه يعني كتجيبي له الفلوس، يعني كتخدمي على الشخصية ديالو، الفساد ما عندك ما دير له، مرتك وبنتك اللي فيه شي لولا فيه، هذا ما غيتبدلش الاولى فيه. اذا شنو كندير؟ كنحاول ما امكن نخدم على راسي، نوجد ال permis ديالي، نضمن وراقيه، نتعلم اللغة، ندير شي قرايه ولا شي ديبلوم تحت مني، ونكون مستعدة، لان هذا السيد يقدر في دقيقة ما تلقايش معاك، يقدر في دقيقة ما تلقايش معاك. واش فهماني ولا لا؟ حيت دابا انت شنو كيطرالك ملي كتحصليه؟ ما كتقديش ديري ردود افعال، حيت شكون اللي كيدير ردود الافعال؟ اللي كيكون مقوي. وشنو اللي كيقوينا؟ الخدمة ديالنا ولا ال mandat ديالنا، عندنا شي فلوس ولا عندنا شي ملك ولا عندنا شي خدمة. ما حدك انت ما عندك لا خدمة لا فلوس لا دار لا دوار، لا فين تمشي لا فين تجي، واصلا انت هاربه من الظروف القاسية اللي عند والديك، يعني ما عندك فين تزيدي. اذا غادي تقوي راسك وانت في محلك باش نهار اللي تحصليه مرة اخرى وغتكون هي الاخيرة، لانك عطيتيه بزاف الفرص، غنكون au moins. متقويه. باياش؟ بال mandat ديالي، بالدبلوم ديالي، باش نهار اللي نخرج، حيت ملي تكوني قوية غتقدي تاخدي القرار. انت دابا علاش ما خديتيش القرار؟ حيت ماشي قوية. حاجة حتى اللي علاش، بالنسبة للدبلوم وهذا، انا انسانه اللي قارية، عندي الدبلوم، عندي اللغة الحمد لله، عندي الفرنسي، عندي l'anglais، عندي كل شيء. هو الخدمة منعا كليا عليا، مانعني نخدم. VIP. ملي عندك الدبلومه ديالك وعندك اللغة، راه المرة الجاية الى عاود خانك ودار هاد التصاور وهاد الفيديوهات وكل شيء، راه هو ملي كيقول لك ما تخدميش وقعدي مع بنتك، راه خصو يحترم هاد القرار. اذا انا ملي قاعدة ما كنخدمش، ما كنخرج البيران، ما كندور، ما كنضرب فيك، انا زوجه مطيعة واطيع زوجي حلالا طيبا، وانت تحترمني، انت تحترمني، لانك الا مشيتي خلعتيه مرة اخرى قلتي له stop، هنا غادي نوقفوا. انا خديت القرار ديال الطلاق باش تخلعيه، لان هادشي غيبقى يتفاقم، يقدر يجيب لك امراض، يقدر يجيب لك السيفيليز، يقدر يجيب لك بزاف ديال الامراض اللي هما في الاخر كيكون مرض، يكون يجيب لك une maladie incurable que tu peux pas combattre toute la vie، غتبقاي تشربي الدواء à vie. وعلاش حنايا خصو ياخذ قرار؟ واش باغي الفساد حاشا وجهك، سير له نيشان. واش باغي دارك وولدك، راه غيجيب لك امراض. يعني هاد السيد ماشي غير مع وحده، شي لو كان مع وحده غتقول له سير تزوج بها، سير تزوج بها، ولكن هو كل نهار مع وحده وكل نهار جايب مصيبة. اذا انت يا VIP كتصبري على ديك البنيه، برافو عليك، مرا صباره واخا باقا صغيرة ما شاء الله عليك. ما تزيديش تولدي حتى تشوفي راسك من رجليك وتشوفي هذا السيد هذا واش غي reculer يرجع باللور ولا غيبقى زايد فيه. شكرا جزيلا وتحية كبيرة ل VIP، شكرا جزيلا الحبيبة ديالي. يعني بنادم كيصبر الا كان غيغير شي حاجة في الاخر، اما الا كنا غير كنصبروا pour نصبروا، non. عليكم السلام فاتي. خالتي لاباس؟ لاباس الحمد لله، ربي يحفظك. سامعي ليا ومحتاجاك تنصحيني. مرحبا بنتي. انا خالتي تقريبا في السن ديالك. شوفي شوفي، سمعيني، هزي التليفون وديريها، هزي التليفون وديريها هكا. عطانا حط حدا ودني. دابا الفوقانيه كتقولي واش هكا حدا ودني، وانت جات نوبتك بعدا. راه انا اللي داويه معايا فاتي. صحابني الفوقانيه اللي كدوي. لا لا، الثانية. ديري هكا. انا. هي انا، انت اللي جابده مجوجه، انت اللي جابده. انا مزوجه، انا اللي باينة ياك، باينة ظالمه. باينة ظالمه، انت ظالمه بحالي انا كنبان ظالمه. انا واحد الدمدوم، اش من ظالم. فينا غير الفم ياك. ايوا فينا على الفم، ويلي غتشوفيني تقولي هذه راه تهد الجبال. هو دابا هذا هو المشكل. وعرفتي دوك خالتي مطلقه خالتي 4 المرات. الجهد والله تشوفيني تقولي هذه الظالمة وحق الله. لا، فاتي بلاتي نوصل لك واحد الفكرة واقسم بالله حتى كنامن بها. خالتي مطلقه 3 المرات، دابا جا مهندس هو الرابع، وحنايا هذا الصوت هذا كيجري على الرجال. شخصيتي بزاف مقربة بزاف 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 اكثر ما وقيت. كنقول لك كتعاود عليا. كنبانو واعرات بزاف. ايوا نبدا لك اخالتي. قالوا لك الصوت قادي عافاك. انا مقاده. لا ما مقاده. نبدا. حيدي الالطابوز. شنو هو الالطابوز تاعي؟ هي كنتي في اسبانيا، باينة صوتك ديال اسبانيا لا؟ oui اسبانيا، اش من اسبانيا، انا في كازا، اش من اسبانيا. صحابني. دابا انا اللي ضربت بابور كنا درت الموبلات هنا. صحابني صوتك. والله كان انا اللي ضربت على تقول ركابي، كنا درت واحد جوج موبلات في البلاد. ما فتناك بتا حاجة، ما تقلقيش. صافي هضرت. ايوا يا خالتي نعاود لك الخرافة. انا لاله في 2004. انا صوتها صحابني عا كتهز الكرابي في الفريز. والله الا الفورمة ديالي ديال الفريز، وعلى رقبتي متر و74، وما نقولش لك كان عندي الدار 15 ما عمر اسمها ménage ما دخلت، دايرة فيها بطاله واش من تركب. واش من نجار، واش من اش غنقول لك، اش غنقول لك. المهم كنحداو اكثر من القياس، كنديروا فيها بنات الناس اكثر من القياس. برافو عليك. وفي الاخر كنتقولبوا تقوليبات العمر اكثر من القياس. بداي لينا. ولا لا، في 2004 انا المهم كنت كنعرف واحد السيد قبل ما نتزوج، شوية بدا كيجرجر فيا، هاد العام نتزوجوا، هاد العام نتزوجوا. وصلت انا ل 29 عام وانا نقول له ولد الناس كاين شي زواج بسم الله، ما كاينش، راه جالسة كنكبر. وكانت العلاقة مزيانه، زعما ماشي كان داك الجانب العاطفي مزيان. ناري ملي كتقولي شي واحد فاتي، ملي كتقولي شي واحد رانا كنكبر عاد كتفكري بالعمر. راه كنشوف راسي ويلي السيد ضربت معاه 3 سنين توصلت 29 عام، انت غنولد هاد الولاد انا. ايوا صافي ما فكرت لا بحب لا يحزن والحياة، قلت درت قلبي بواحد سميتو خشيتو تحت مني، قلت راه نقلب على راسي. ايوا يا خالتي ما تديني الصداع، بدات تندور نسيت في الوقت، حتى قلت اجي نقرا فرنسية، نزيد نقرا فرنسية. دخلت انا لمولاتي بواحد المدرسة، مشيت زعما واحد المدرسة خصوصية، انا كنخدم عند النهار. خفتي فاتي، خفتي من البوران كنتي تقراي الفرنسي. البوران وين البوران، وانا جالسة غير وانا من بنت مدينة صغيرة وجاية لكازا غير عند، المهم اللي بغى يعرفني يعرفني، راه كلشي غادي يعرفني. ايوا لا جيت انا جاية لكازا من دار لدار، مرة عند خالتي، مرة عند اختي، مرة المهم اللي يتلي شي واحد يدور بين الديور، واخا ما عرفتش تعطيهم ما كيقرش فيهم الخير. فعلا. المهم لا اش درت، كندور في واحد سميتو انا ما نقصدها، واحد ال centre ديال تعليم اللغات، قال لك تشرب عاد بغا يديروا لي الحجاب. دخلت انا قلت نتعلم الفرنساويه، انا ما عنديش الفرنسية نتعلمها. ايوا ما نطيح عاد في الزبي اللي غناخذ هو الاستاذ اللي غادي يقريني. ايوا استاذ بعدا. سمعي دخلت نقرا ما قريت، ديت الاستاذ وخرجت كاع ما قريت، فين قريت؟ يكون قريت ما قريتش. ضرب عليا يا خالتي عيني كالعفريت يشوفها من تحت الشق كالفقرون. قالت لك ما قريتش ديت على الاستاذ وزدت. ايوا لا على قولة الله اكبر، تما ياخذ في الحق. دريات قالت لك ما قريت ديت الاستاذ. ما قريت والله ما قريت شي حاجة، والله ما شديتها. خسرت الفلوس، خسرت الفلوس، خسرت 30000 ريال بلا والو. ايوا لا شافني النهار الاول اختك ما تقولش لك اختك الطاولة والزين ولا ماشي ويلي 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 ويلي، ضربتو على الشعر. قالت لك والله ما قريت ديت الاستاذ وزدت. خديت انا الاستاذ وخرجت من المدرسة. علاش؟ ايوا الشهر الاول ولا يقول لي، قال لي وانت دابا كتجي غير نص النهار، انا شاف بعيني راه كيتلوعب. قال لي راه بديت تجي، او دابا بغى يخدم معايا لله في سبيل الله، يجي واحد نص ساعة قبل نخدمها معاك، وانا دايرة فيها صنكلها. قلت له ما عنديش تليفون، كيقول لي عندك تليفون؟ قلت له ما عنديش تليفون. قلت له كاين شي واحد كاين شي، قلت له لا خويا ما عندناش، ما عنديش تليفون. ايوا مني بقى كيتلحون عليا يتلحون عليا يتلايوط عليا، انا عندي ديك الساعة 29 وهو عنده 38. انا غابره على السيد اللي كنت كنعرف، هذاك هربت ما بقيتش كيبان لي، ما كيقلب ما كيلقانيش. هو يقول لي، قلت لي شوف نقول لك واحد الشكل، نقول لك يوصلني يخرج يتقنت من حتى المدرسة باش ما يشوفوش التلاميذ، تيوصلني زعما. قلت انا بقيت مرة يوصلني مرة ندير فيها ضعاقه. واحد النهار عرفتي اش غدير؟ شوف اخويا انا القهاوي راه طلعوا لي في راسي، كاين شي معقول بسم الله ما كاينش. اضرب على انت من طريق، انت استاذ ولا تلميذه؟ ويقول لي باغا تزوجي، قلت له على مالي اخويا راه عندي 29 عام باش ما نتزوجش، انا نطوح معاك في القهاوي. قالت له القهاوي طلعوا لي راسي. وانا كذب وانا كنعرف السيد 3 سنين، راه القهاوي ديال كازا مشات ديال كازا ولا يعرفوني، الزبايه ديال كازا ولا يعرفوني، والله العظيم. وحق شوفي خالتي انا كنت كنخدم بعض المرات ما كنخرجش حتى 12 الليل، وكيتلقى لي داك السيد ملي كنكون جاية لدار، كيتلقى لي داك السيد اللي كنعرف باش كيعشيني وداكشي. المهم انا ما كنت ضروري ناكل ونشرب، ولكن كنت لدارنا كنت متهوره والله العظيم. لديك البلاصة اللي كان لا مشاش وحاشا في الكلاب ديال ديك البلاصة اللي كنكون فيها ولا وفين ما كنكون كنتخاصم معاه كيدوز واحد السكيري ديما كيدوز كيبقى مضاربين ولا حاضر عاقل. المهم شوف ولا قلت المهم انا قلت لي شغل الناس انا كاين شي معقول. ولد. قال لي واخا، وهو عارف راسو اش كيسوى. قلت لي، قال لي ولكن شوفي انا راه مزوج ومطلق وعندي ولد. قلت لي ماشي مشكل. قال لي وراه انا راه متزوج المرة الاولى والمرة الثانية، الاولى ولدت معاها، دوزت معاها 7 سنين وقبيحه ودايره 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 ودايره. المهم راك عرفتي الراجل ملي كيبغي يخطر الوجه ديال المراة يحط فيها اللي كاين واللي ما كاين. قلت لي الثانية مالها؟ قال لي الثانية ما بغاتش لي الولد. قلت لي واه علي، بسم الله. قال لي عطيني 3 شهور ونجي لداركم. وهو غير اقسم لك يمين انا خالتي الا كنقول واش باغيين الرجال بحال هكا، عرفتي واحد المعاملة، واحد الوجه ملائكي، واحد التهلق، واحد ايوا لا دوزنا غير 4 شهور 3 شهور، الشهر الرابع تكاتبنا عرسنا. هانتي 4 شهور تعارف وخطبه وعرس وحملت، يلا وفكيها. تكاتبت بشهر حملت، نهار عرسي دوزت عام ورا العرس شحال 15 يوم وحملت مزروبه. والله الا بحال جايباها من عند باها. ويلي والله حتى قالوا راه كانت حامل. وجاب الله جاب الله بقيت كندور بولدي تدار 10 شهور قال شي 4 ايام في كرشي عاد ولدت. قلت لهم واحد حسبوا من شهر 8 انا ما ولدت حتى شهر 6. هي هذيك الاولى، ولكن الشهر الاول غير جينا وتسد علينا محل واحد. الشهر الاول عرفت السيد راه فاسد، عرفت السيد راه باقي مع المراة اللي طلق الثانية. بدات هي كتحارب معايا انها تفرقنا صافي. هو بالعلالي ولكن ما كانش معاه هي رسمية، ولكن هو كان هنا وهنا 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 وهنا. المهم وهذا الشيء ما زايد عليه حتى كلمة. بدات المعاناة. اول حاجة لقيت عند واحد المكة ديال واحد بحال الالبوم، هو ماشي البوم ديال التصاور، المهم بزاف ديال التصاور مع واحد خيتي بالاخص، وانا نشدهم وانا نقطعهم ونحتهم. قال لي فين هما داك الشيء ديال التصاور اللي كان، ونقول قطعتهم في الليل وانا عندي ولدي طلع عنده 3 شهور كرشي. هز القرعة الريحة دوك الغلاظه القيعان الغلاظ، حل لي راسي باقا الثقبه دابا دمايات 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 دمايات. اش غنقول لك؟ كان كيطلع عليها صحاب راسو. والله العظيم عرفتي كندير رشاشه، انا كندير في الماء والدم. المهم كان غيقتل صافي كنقول وانا عمري داير كل من داك زعما كنسخف ولا نتبوحط ولا ما كنعرفش هذا الشيء. كنكون تحت العصا بحال القانع ومن من ما نسخف ما نغيب ما والو. اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا ديما العصا ديما العصا. عرفتي شعري ساسو ليا بالنسيف وكيدير ليا العصا ديال ماشي ديال الكوميساريه، لان الكوميساريه ما يديروش ديك، كيبقى يشتف ليا على وجهي، يشتف ليا على راسي. واحد المرة من ديك الحر ديال كينتف ليا شعري، شديت المقص وكنحسن شعري قدامه. ولدت وبقيت بداك العذاب بداك العذاب بداك العذاب. انا راه عارفه مع هادي وحده هذيك رسمية، عاد عارفه ونلقى عدو الادلة، ندوي نتفرشخ ندوي نتفرشخ. ويسد عليا بالساروت باش ما نهربش، يسد عليا في الدار. ولات الوليد حضرت والديا واحد النهار كان بغى يفقس ليا عينيا، حضرت با الله يوليه بالرحمة، وحضرت امي قالت لي شوف وليدي لا الدريه ما لايقاش لك، حيت خداني في شكل ما جيت فين ندور الان توليت بحال الهيكل العظمي ولا بنادم. بلاتي عافاك فاتي خالتي، شنو هو القانع؟ هو الهاروش، هو الكلب، هو الهاروش، هو الكلب. حاشا وجهكم بنتي، هو القانع. حنا كنقولوا ليه القانع في العروبية، كيقولوا ليه القانع. قالت لها وحده هو بوبي. لا ما بوبي، بوبي راه ديال الدار. القانع هذاك الجربه يعني كاين في الزنقة فيه الجرب. ايوا يا خالتي بوبي راه كتكون عنده مدام. بوبي راه دايرين ليه البيت ودايرين ليه الشال والمرشال، هذاك راه اللي داير يضرب الحجرة. ايوا يا خالتي حضرت انا با ملي ولدت الوليد، حضرت با وحضرت امي، قلت لهم انا هادشي بزاف عليا. ايوا با امي قالت لي وليدي لما شوف الدريه اش درتي ليها، واش هادي كانت بحال هكا الا ما شيء، ما غنكذبش، الخير موجود، ولكن راه درهم ما تلقايهاش عندي. راه الحمام كيعطيني 260 ريال ديك الساعة، الحمام كيحطني قدام الحمام ويهزني من قدام الحمام، وممنوع نمشي عند عائلتي، ممنوع الجاره ما كايناش. حيت حاشاك دابا، حاشا وجهك، هو في سيدي داك اللي كيكون في سيدي كيبدا يخشب على المراة. شنو هي كيخشبها خالتي؟ كيغير. حنا في العروبية القنيطره كيقولوا خشاب. هذيك هي الغيرة. ايوا لالا با كان خرج الوالد الله يرحمه يا ربي، با خرجوا دوروا في الطوموبيل ووكلوا في الزنقة، جابوا لي واحد اخر، جابوا با هو ماشي با انا. باك طماع دابا داه وكلو ضرب الشوا على قلبو جا باعك. جا هو حضر الوالدة ديالو، الوالدة ديالو قالت لي مني قلت لها، قالوا لي ما قلت لها ما كيعطينيش ما مهضيش فيا، وهو يجبد الماطو ديال الفلوس من جيبو وضربو فوق الطبلة قدام والدي وامو، قال لي عندي ولكن انت ما نعطيكش، غتاكلي وتشربي. هو يقول لي با، هو يخرج، خرج امو الله يرحمها قالت لي، قلت لها ولكن هذيك اللي مرافق معاها وقدامي انا واشنو اشنو؟ قالت لي هذيك راه مرتو. قلت لها اختي لا عندها لا مرتو، علاش مزوج بيا انا؟ لا مرتو جبت لي شي ورقة من حقه. ايوا هو يقول لي با خرج ورقة يتصنت حدا الباب، وعدي ندمت حضرت با. يقول لي واش انتيا؟ قال لي الله يجعلو ما يدير وحده من هكا وحده من هكا. قلت لي حي عمرني ما حضرتهم انت. قال لي الله يجعلو ما يدير وحده من هنا وحده من هنا، ياك واكله الشاربه والثلاجه والماكن الصابون مي راسي جاي يطيح بيك. انت ديال الديور. قال لي انت ديال الاولاد، ياك ديال الزناقه يا بوي، انت يا بوي الله يا بوي بني عمري كامل وانا خدامه عليكم، الله في الاخر تبهدلني. قال لها عندك عندك ماكينة الصابون وعندك الثلاجة والدار عامرة، اش بغيتي؟ وكنا ما كاينش العصا، وكنا ما كاينش العصا، راه العصا راه وليت بحال شي وليت. وطلع واحد النهار غدا في الطوبيس ويقول لي واحد الدري سمعي لي اختي نسولك، قلت لي نعم، ويقول لي واش انت هي، واش انت هي؟ انا هي نجاة، انا سميتي نجاة. قلت لي ويقول لي انا، قال لي اختي تبدلتي، قلت لها تزوجت. الزواج اللي ما يعرفوش المراة ولا يرجعها اميره والله ماشي. باك دار بحال كبور، قال لك واكله شاربه عندك الماكينة الصابون اش خاصك؟ ما علينا صافي. من تما بقيت حضرتهم، بقيت في العذاب في العذاب في العذاب، كنت باغا نحرق. قلت لهم يا امي شدي لي ولدي، كاين اللي غادي يديني، وكانوا غادي يوقفوا معايا الطابور، كانوا غادي يديوني ما نعطي حتى ريال. وهي تقول لي شوفي مشيتي بظهرك خاوي رجعي به خاوي، ولا خليه لباه كيما خلات ليه المراة الاولى الولد مشات تزوجت. قلت لها ما نقدرش ولدي، ما نقدرش نخليه. ايوا رجعت صافي، رجعت للعذاب اخرى غضب غضب، مرض ليا الولد، ما لقيت لا حنين لا رحيم، وليت كنقول يا ربي عايز يرجعني. رجعت من تم ما بقيتش غضبت، بقيت العذاب. اصعب حاجة هي تكوني عايشه الامرين. ما عندكش الكتاب صافي، دخلي قابلي بالواقع. برافو عليك. الراجل كيحضر المراة مني ما تكون ما عندهاش. هذا الشيء اللي بغيت نقول لك يا بنتي، اصعب حاجة هي تكوني ما عندكش الداعم اللي يدعمك في الحياة وتمي راجعه لنفس الدل اللي خرجتي منه. صافي رجعت في اخر غضبه في 2007، رجعت حملت بالدري الثاني، حملت بالدري الثاني، بقى العذاب، بقات الخيانة، بقى وعاد باش نوضح لك رانا الدري عايش معايا، الدري اللي لقيت الدري ولده، راه انا اللي ربيته هذاك، حيت امو خلاته وتزوجت، راه ما تقول ربي زيدني، راه باقا دابا مزوجه، راه عندها جوج وليدات، راه الله يكمل عليها. بقى معايا الولد، ولدو راه كبرته مع ولادي حتى هو، راه دابا عنده 33 عام. قلت لي هي هذيك، بقيت في ذاك العذاب، في ذاك العذاب، ولدت الولد الثاني ولا حاجة ما تبدلت، الخيانات الخيانة، ودخلت عليه يا اخي انت كيقول لك العيالات نصاص ولا قصار، انا دخلت عليه راه فاض عليه الرزق من جميع الجوانب، ما فاضش عليا غير انا. ما نبدل، نشيط من هنا ونخون من هنا وندير. لقيت عدو راه محتاطه لي بالصينيه، لقيت عدو الصينية دوك الدايرين وبراد بحال دوك ديال القهاوي ديك ملي كنمشيو للسواق كنشويو داك البراد هذاك ديال دوك البراد اللي كيعمروا فينا في الضياف. بلاتي عافاك نجاوب وحده فاتي ونرجع. علاش زدتي ولدتي مع القانون؟ فاتي قلت لك سكتي بلاتي نجاوب السيدة وجاوبتي. علاش زدتي ولدتي مع القانون؟ ما كاينش البديل، كاين على القانون، ما كاينش البديل. كون لقات البديل غتزيد تولد مع القانون. والقانع ماشي القانوع، القانع. كملي. هي هذيك الدري الكبير عايش معايا، انا بقيت معاه، ولدت الدري الثاني، بقيت داك العذاب اشنو ترى ما فياش النفس. ماشي ما فيكش النفس فاتي. خدتو عند خالتي والله الصينية، لو انني نصورها لك دابا، الصينية وكل كاس من بلاد وداك الفراش قديم، وجلست اللي شيطتها نشري بها مويعنات، اللي خونتها نشري بها فريش، اللي درتها نشري بها طلينطات. المهم هي الماكلة والشراب ما نتقلد، واكلين شاربين بخير. لقيت عندو هذيك السوبر 5 هي اللي كان اللي خادني بها، سوبر 5 ديك بحال صغيرة واحد. كنقولوا لها حنا l'air 5. هاد دازت 6 شهور مني خادني، خدا المرسيدس شوية، خدا البارتما كان كاري. دار ولدي عامين ونص، باع البارتما وشرا دار وبناها على 15. من تما الكات كات كل مرة كات كات كل هادي. ايوا خدك التقم والزويده بالنقيطه والخضره تدوز لك كيلو، يدوز السيمانة مثلا. ماشي هو كيقول لي اقتصدي، ماشي كيقول لي استقمي. انا تبعت دلومي نيشان. المهم السيد ولا واحد اخر من الناحية المادية، ولكن زايد في همو وزايد في خنزو ومع ديك السيدة وحده رسمية، عاد دوك اللي كيمشي معاهم. هذيك الرسمية ضرب معاها شي 30 عام، 44 عام. ولكن علاش ما خداهاش؟ لا انا جايك الهضرة دابا. هو مني المراة الاولى ومات الولد، طلقت المراة الاولى على قبل هاد السيدة، على قبل الفساد وعلى قبل هاد السيدة بالضبط. طلقت المرة الاولى، طلقت المرة الثانية، المرة الثانية ملي دار ولدها 7 سنين طلقت، قالت له ولدي الناس هكا ولدك الله يعاوني يعاونك. سالت العدة ديالها، تزوجت، راه باقا السيد مزوجه به الان. دار فيها هو نفس وتزوج بهذيك الصاحبة. اييه تزوج بالصاحبه عام ونص، عطاو الخبر ديالها. هو قال لي انا طلقتها على قبل ما بغاتش ليا الولد. انا دازت سنين عاد عرفت بانه دارت لي، انا شفت طلاق خلعي، طلقت راسها، طلقت راسها وبقات مصاحبه معاه 44 عام. المهم وهي في عنقه، هو اللي خلاها طلقت راسها لانها كانت طاحت مع شي واحد فسدت عليه. راه كما تدون سودان سنينه كتفسد المراة، تفسد. بلاتي يا فاتي عافاك، غير باش نفهم. فسدات عليه وطلقات راسها، دارت بلاتي فاتي بلاتي فسدات عليه وهي في عنقو. والسيد كيعرفو هو، عطاو الخبار. هو كان كيفسد فاتي باش يفهموا الناس حيت كدوي بالزربه. هو بلاتي عافاك غير باش نفسر فاتي للناس، راك قطعتيني 7 المرات. هو كان مجوج وفسد على مرته مع هاد خيتي هادي. ملي طل مرته بلاتي عافاك فاتي بلاتي، ملي مشات مرته طلقات تزوج بهادي، ناضت فسدات له مع صاحبه، ناضت دارت له الطلاق ديال الخلع وبقى مصاحب معاها. اييه وتزوج بيا انا وبقى معاها. خضر فهمتي؟ المهم انا صافي ما كاين فين تمشي، ما كاين فين تعطيها، ما عندك خدمة، ما عندك، ما فين غتزيدي، الله ما بقيت تاكلي تشربي ولدي الولاد وصافي. ولكن غادا معاه بالنية، غادا كنبني معاه، غادا بواحد النية ديال العميين، ماشي تا ديال اللي شوية عاد كيضاع السوق. ايوا هي هادي اليوم غدا، اليوم غدا، هاد العام ولدت عاوتاني البنت وبقات هي معاه. هي كتقول لي رجعني، كتقول لي رجعني، كتقول لي رجعني. هو كيمشي مع اللي ديما الاربعاء يمشي عندها، وديما السبت تقريبا كل السبت كيبات عندها. كيكذب عليا انا، ماشي كيقول لي راه غادي بيت عندها ولا كذا باينة. ناضت هي مني انا ولدت الدري الثاني، مشات ربات بنت، ربات بنيه صافي. وبقات الدريه كتقول لي بابا انا مؤخرا عرفت بان الدريه وحلت في عينيها، هذيك الدريه ما عندها. المهم بيت القصيد انني انا. عانيت هاد السنين كاملة. المهم راني ما خارجه من هاد الشيء من حتى حاجة، انا ما طلقت ما والو. هي هذيك هاد العام دابا شي 3 سنين لقيت عنده واحد الملف طبي ديال المرض الخيل ديال هذيك السيدة، صورته انا لمرت واحد الطبيب، قلت لها عافاك الا ما شوفي لي هذا راه لقيتو ديال فلانه، هذيك مرت الطبيب هي صديقه ديالي ومرت صاحبو. وعارفه قصتي كيفاش. قال حتى وهي تقول لي مني قرا عليها راجلها، قالت لي رجعي للور وتفرجي راه ربي بدا كيتخلص لك. قلت لها اجي انت هادشي اش كيدير عندك؟ ولكن شنو رجعي باللور شنو فيها؟ قالت لي زعما تفرجيها ربي كينتقم لك. علاش انتقام؟ لان عندها المرحلة الاخرى ديال مرض خيب. ان فاتي مع احتراماتي للناس اللي فيهم ما تشمتش فيها المرض ديال الله. بلاتي نجاوب فاتي، غير نجاوب الناس بلاتي. مع احتراماتي المرض ما قلتلكش شفيتي فيها، ما كنتشفوش فيه. شحال من واحد جاه ال cancer، هذا مرض الساعة، اي واحد كيجيه المرض، كل شيء كيموت بالمرض. شحال من واحد مات بالمرض. تحية للناس اللي مرضين بال cancer، منهم الله يرحمها، الله يرحمها ويوسع عليها في هذا النهار. راه كاين ناس ما داروا والو في حياتهم، عا كيصليو ما ذنبوا ما والو، ولكن كيجيهم الامراض، مسالة عادية. وشنو طرا ليها؟ ما علينا خير. انا هذه 3 سنين. وكي علاش ما درتيش ليهم فساد ملي كنتي عارفه كيمشي عندها؟ علاش ما درتيش ليهم فساد؟ عارفه وعارفه، عندي العنوان، وممكن انني نمشي عنده على 2 الليل وممكن، ولكن انا عارفه اش غادي يدير. شي كاع انني نوقف عليه، انا هي اللي غنخسر، غادي يصيفطني بحالي وغادي يمشي ياخذها. راجلي انا واحد المهم ما عرفت كي داير. فكرتي بعيد، قلتي غنمشي نجيب لهم البوليس، قلتي غنمشي نجيب فاتي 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 فاتي، قلتي غنمشي نشكم به البوليس غيتزوج بها، والله ما خليها بحال هكاك. اييه، وانا ولادي كيقراو في مدارس غالية، وانا اش غنستافد انا؟ اللهم خلي ربي راه كيشوف. انا راني انا ما عندي باش ضارة، خليه هو كيضرب فيا انا ويا عند الله. ما علينا، احنا كانت عندنا شاري هو في برطمه اخرى. دابا عامين مني لقى ال dossier ديال الطبيب، هو يبيع هذيك البرطمه، باع البرطمه وباع الطوموبيل، يلاه مخرجها. باعها عليها. قلت لي علاش؟ هو يقول لي حقه ما حقه، باغي نكمل الكريدي ديال الدار. قلت له خويا الكريدي ديال الدار غتبقى فيها غير عامين، على ما العامين كاع فيها 62 مليون. المهم اختي ديك 62 مليون قولي كانت الدار باقا فيها شي 28,000 درهم، فيها شي 20 مليون باقا فيها ولا قل الدار، ولكن قولي 50 40 مليون واكثر. 3 شهور ما بانتش، 3 شهور غبرت ديك الفلوس. باش يدير هذا الفلاش هذا مع وحده مريضه بال cancer كيموت عليها. اي ولكن شوفي راه انا ماني غننكر، راه حقيقة مرة، ولكن راه باين. هو كيقول لك انا نحلف لك في المصحف ان ما خسرتش عليها، قلت ليه والله تخاسرهم عليها. كتقول لي انا فين مشاو الفلوس؟ يلاه جبدهم. المهم هذه دابا قلت لك عامين لقيت هذاك ال dossier médical. عرفتي شنو داير راجلك؟ خانته وكيموت عليها، ولكن معاقبها على الكاغيط ما داروش ليها، خلاها صاحبته 44 عام وعمر. بقى لا بقى بحال راه هاد الشيء فاتي علاش رباتو ما ولداتش، حيت فيها مسكينه المرض الخايب. لا اصلا من الاول ما هذاك المرض ما خلاهاش تولد، الادوية ما خلاوهاش. وراه هادشي اللي وراه هادشي اللي قلت لك، قلتي لي لا. هي كبر منه، انا باش نكونوا هي راه كبر منه هو بعامين. فاطمة قلت لك، قلتي لي لا، راه هي ما ولداتش على المرض مسكينه اللي فيها، قلتي لي لا. لا كان فيها في الاول من يلا تزوجت به، هذاك الشيء علاش ما ولدتش ملي كانت باقا زعما صغيرة، ولكن من بعد عاد رجع ليها دابا عامين. كانت لها وحده كيموت عليها القانوع. القانوع. ايوا انا راه كيمثل عليا. المهم انا الواجب وصافي، ما عمرني ما حسيت انه معتبرني زعما كيبغيني، ما كيبغينيش. هذه راه ادم، انا علاش غنبقى نضحك على مرا فاتي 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 بشوية، حيت الصوت كيتعاود. مرا تقول لك راجلي انا عارفاه ما كيبغينيش، كتجي صعيبة صعيبة ياك فاتي. هرسني. برافو عليك فاتي. كنحس راسي شتي هادشي كله استحملته خافية السنين كلها، راه 22 عام، 22 عام. وهي 42، وهي 42 عام وهي معاه. 44 عام. ملي كانوا صغار. مني هو عنده 16 عام. وهي كانت عندها 18. المهم هذيك مني بعد الدار داكشي الفلوس غبروا، اش دار؟ انا كان واخد ليا واحد الطوينيبيت صغيرة باش كنت كندير ال transport للدراري، عندي 3 الاولاد خاصني هو اللي رابح، كندي ونجيب للمدارس. بعد الطوموبيل خدا هذيك الطوينيبيله ولا هزها هذا ماشي المشكل في الطوموبيل ولا ماشي، ما علينا خالتي. هادي عامين مني مرضت السيدة، والرجال راه ما فيهمش الثقة، مني مرضت هو يقلب عليها وجهه، واخا باع الدار وداك الشيء ومشات الطوموبيل، حيت انا لقيت الميساجات. دابا هو في الاول باع كيسحبو غتبرا، ملي ما براتش صافي مل. ولقيت الميساجات يبكيو ديالها، ونتايا بنادم ما فيه ثقة، انت مرضت وتلحتيني، لدرجة ان واحد الوقت واحد الميساجات كتقول لي دوز لي عاش، صيفط لي شي بركة مع فلان، وصيفط لي خضرة، وصيفط لي ال dessert، فهمتي؟ في هذا ما بقاش بغى يجاوبها، يلا ولا يصلي تتعطبت السيدة. زينب بلاتي يا فاتي بلاتي، زينب زينب قالت ليها راه خاف راسو يتعادى، وقالت لك السيدة، ما قالت لكش السيدة، السيدة قالت لها راه normal هرب غيتعادى، ال cancer كيعادي، راه ما قالت لكش هي السيدة، قالت لك السيدة السيدة السيدة. كملي يا بنتي. لا قال لك هذه عام، هذه جاية العامين، قال لك هو تاب تاب تاب، قال لك حقه وتاب. قلت ليه كاع ما تبسي نتايا، ما تبسيش، عاد ولا يصلي، هو ما كانش من المهم داكشي بينه وبين اللي خاطر. ايوا خالتي انا في الصيف، هو هذا العام مني المراة مرضت، قالوا لك اختصري عافاك، قالوا لك اختصري. مني السيدة مرضت وهو النيت ما بقاش كيفسد، ما بقاش يبات، ما بقاش هذه عامين يبيع، ولا خالتي مقابلني غير انا حيت صافي تجاوزت ديك المرحلة ديال ندير، وليت صافي ما بحال كيقول هو هذه ما بقاتش داتها فيا. لا بحال ولفتي الهجران. ولفت الهجران، وانايا هو كيبان لي انا باقا صغيرة عليه، انا ما بينش فيا في السن كاع نهائيا، صافي وليت مهليه في راسي. من حقك. وليت مهليه في راسي، الحاجة الخير ما خير ناكلها والله ما يذوق منها، واخا مهليه في راسي ومهليه في ولادي، ما بقاش صافي قلبي جبر عليه. بردات العلاقة صافي، قنعتي وشبعتي بردتي. بردت لواحد الدرجة وصافي، وانا قباحيت. انا راه هرسني مني في جوج مرات العمل، بحال نتي تنتقمي للماضي. اييه هرسني من ضلعتي، هرسني جوج عمليات درت على نيفي، باقي دابا بقى جوج عمليات، هرسني المرة الاولى على صاحبه وهرسني المرة الثانية، حصلته هو يهرسني عوض ما يعوضني هرسني. ضالين لواحد الدرجة بتصور عمرني ما وصلت للمخزن، عمر انا هرسني ومشيت للمخزن وقالوا لي المساعدة الاجتماعية قالت لي هذا اعتداء نعيطوا على البوليس، قلت لها لا ما باغاش. فاتي انت جيتينا direct قبيلة قلتي لي انا ما بغيت نجيب له البوليس على صاحبه اللي عنده 44 عام، وما بلاتي وما بغيت نجيب البوليس على الضرب، باغا يوكل ولادو يخدم عليهم، راه هزهم مزيان. الحمد لله ما كبروا. عندي دابا عندي الدري الكبير راه يقرا خارج المغرب، عندي الدري الصغير راه عنده البكالوريا. وعلاش طلعتي؟ علاش طلعتي؟ شنو المشكل اللي عندك دابا ولا غير طلعتي تعاودي؟ المشكل اللي عندي دابا بغيتك تنصحيني. دابا السيدة توفات، ماتت الله يرحمها. ماتت، سمح ليها الله يسمح ليها، باش انا نسمح ليها ما نسمحش ليها. دابا هو كيقول لك انا، هو كاينه واحد الدريه خلات هذيك البنية، قال لك انا نصوب الدريه الوراق هذيك ما عندها حتى اثم. انا قلت ليه تقطع العلاقة مرة، انا ما تربطش ليه. لا فاتي انا مزاوقه فيك فاتي. الله يخلي لك صحيحتك فاتي، انا مزاوقه فيك فاتي. الا ما بغيتيهاش انا نجيبها لعندي هنا، والله تنجيبها. هذيك غير طفله، الله يرحم لك الوالدين فاتي، رباتها المراة وماتت فاتي، وباينه فيك درويشه يا فاتي. اللي ضرني شي الصورة ديال انه يدفن ويوقف في العزوم. ولد الناس فاتي. هو كيقول لك فاتي ولد الناس، ان الله غفور رحيم. فاتي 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 فاتي، انت متناقضة بلاتي. فاتي فاتي بلاتي يا فاتي، انت متناقضة في حياتك. كيفاش قبلتي على واحد السيدة فاش كانت حيه 44 عام وهي مصاحبه مع راجلك؟ ملي وانا ما كملتش انا الفكرة، ما كملتش الفكرة، غتسكتي غنكمل الفكرة. كيفاش قبلتي على واحد السيدة 44 عام وهي مصاحبه مع راجلك، وملي ماتت وقف في الدفين عاد بقى فيك الحال؟ انت ما بقاش فيك الحال ملي كانت حيه، قطعتي لياس وبردتي، راه المراة ماتت. هو كذب عليا بعامين، قال لي انا ما بقات عندي حتى علاقة بها. ولكن راه ما بقاش عنده حتى علاقة بها، راه مشى غدفنها. انت براسك قلتي ما بقاش كيمشي عندها ولا حاضيني غير انا. واش من علاقة؟ السيدة كانت في المراحل الاخيرة ديالها ديال الموت، راه الموت هذه. قال لي انا ما بقيتش كنمشي، ما بقيتش كنشوفها. ولكن ماتت صاحبتي، 44 عام ديال العشرة، واخا كانت في الحرام في الاول كانت جوج بها، ملي خانتو مع صاحبو طلقها، طلقات راسها، دارت زواج طلاق الخلع، بقى معاها 44 عام ملي كانت هو عنده 16 وهي 18 عام. ملي ماتت وقف معاها يدفنها. بالعكس انا كبر في عيني، لان هذيك غير الموت. اما الا جينا نتحاسبوا معاه نتحاسبوا فاش كان معاها وهي صحيحه وهو صحيح. انا مزوقه في كفاتي وباينه قلبك بيض، هذيك غير طفله خلاتها امها وماتت. شحال عندها البنية؟ عندها 17 عام. واش شحال بقى ليها؟ غير عامين وتزوج. انا مزوقه فيك، خليه يكتبها عليه. قال لك انا خاصني نطلع عليها اوراقها. انا دابا انا قلت ليه ديك الريحة من هذيك السيدة، انا ما تبقاش الريحة ديالها ما حيت علاش؟ حيت داكشي اللي كان خاصني انا نعيش هي عاشته، هي اللي كتسافر، هي اللي كتدور، هي اللي ممتعة، هي اللي مبرعه. انا كنت عايشه القهره والعصا وسماعه. فاهماك، وداك الشي فات، واش غنحاسبوا الميت؟ فاتي دابا جاوبيني، فاتي جاوبي، فاتي فاتي جاوبي فاتي. دابا انا ماشي الدريه، انا عليه هو، انا ما راه كانت، شوفي فاتي فاتي، راه كانت قبل منك وكانت مرته وحصلها خاينه وهكاك حيت كيبغيها سمح ليها، ولكن ما دارش معاها الكاغيط. راه كانت قبل منك، ديري بحال كانت هي المراة الاولى وانت الثانية. دابا بلاتي، دابا هي قبل ما تموت دايرة الوكالة ديال داكشي ديالها، ما دايراش ليه هو، دايرة البنت خالتها، وحتى الكفاله ديال الدريه مدوزاها لبنت خالتها. وهو جا كيكذب عليا كيقول لي احق والواد انا واقف مع الدريه، انا عارفه ما واقفش مع الدريه، واقف مع الدريه لان الدريه مربي عليها الكبده، راه هو اللي مكبله. وانا ما غنشدش دابا. انت شوفي صبرتي 22 عام، جيتي حتى الاخر غير غتدخلي في واحد شد ليا نقطع ليك اللي غتخرجي خاسرة. البنت ربى عليها الكبده، خليه يجيبها. البنت عندها 17 عام، بقى لها عام ولا عامين غتزوج وغتمشي. ديري الخاطر راجلك، حيت دابا انت باقا معاه، وكان غطلقتي نقول لك منه يحلق ويدلك، ولكن انت باقا معاه. دابا هو كيقول، دابا هو قدام عائلتها، دابا قدام عائلة اللي ماتت، راه ماشي راه ممثلين عليهم، راهم مزوجين، ما كيقولوش للناس، ما كيقولوش للعائلة، وما غيرضاوش من طبيعة الحال. ما كيقولوش لهم راه دابا ما عرفوه راه ما مزوج بها حتى السيدة مني مرضت دارت الوكالة لبنت خالتها، هي وكلتها على داكشي ديالها كامل. ودابا هو قال لك لا، انا خصني نصاوب الدريه la carte nationale ونوقف معاها حتى تاخذ حقها في l'appartement، الثلث ديالها في l'appartement لان مكفله بها. شمن برطمان؟ شمن برطمان؟ ولدي الكبير كيقول لي ماما اللي عطا الله عطاه، دابا هذيك الدريه ما عندها حتى اسم. ولا تا ذنب، ما عندها تا ذنب فاتي، هادشي اللي كنقول لك انا. هاد الدريه ما عندها تا ذنب مسكينه، كتب عليها المكتاب، هذه غير طفله مسكينه، ضحية ضحية ضحية. دابا انا ماشي المشكل في الدريه، انا المشكل ديالو هو. ما قدرتش خالتي نسمع لي، كلشي جا قدام عينيا. هي ولكن راسي ولا دابا انت، دابا انت يا فاتي بحال بغيتي تفرضي راسك حتى ما تصاحبتو. انا هاد الشيء اللي بان ليا، وانت كنتي سامحه في حقك. سمعيني فاتي، كنتي سامحه في حقك 22 عام، عاد حتى ما تصاحبتو، عاد بغيتي تفرضي راسك دابا، c'est trop tard. دابا راه جاب ليا خالته، جاب ليا ولدو الكبير، حيت الولد هذاك اللي ربيت انا كيتسمى ولدي، راه تزوج وولد الاولاد وكل شيء، وعياو فيا. كيقول لي ودابا راه غادي دابا عيشي انتيا. قلت لهم من بعد اشنا هو فين 22 عام ديالي، علاش غنعيش دابا انا؟ دابا هو ما فهمتش علاش بغا يدير لها الوراق عليه هو، واش باش تورث معاكم؟ ماشي عليه، لا لا لا، ماشي عليه، لا ماشي عليه. وعلاش؟ دابا حيت البنية ما عارفاش هي كنيتها. دايرة لها كنيه من مخزن. فهمتك. وخاصو يصوب لها la carte nationale، خاصها تصوب la carte nationale. وخاصها تاخذ الحق ديالها في الدار ديال هذيك السيدة اللي كانت كفيله بها. ما قايسك. ولكن السيدة قبل ما تموت راه دايرة، ما دايراش ليه هو الوكاله، راه دايرها البنت خالتها. ولكن يعني خالتها اللي خاصها توقف معاها. انت هاد la carte nationale ديال الدريه ما غتزيدك ما غتنقصك. ودابا المشكل فيا انا انني هو ما قادرش تسمح ليه. دابا بحال راكي متناقضة فاتي، راكي متناقضه. مادام راكي بلاتي، راكي مادام راكي في الدار ديالو، ومادام راكي تحت منه، ومادام راكي مرتو وباقا محسوبة عليه، راه ما عندك ما ديري. ما قادراش نسمح ليه وما قادراش نسمح ليه، وهزي شطايطك وخرجي نشوفو. واش فهماني شنو بغيت نقصد لك؟ انت مادام ساكنة معاه اذا راه مسامحة ليه بينك ولكن سؤال فاتي، سؤال فاتي. انا قلت لي ما تدويش معايا، ما تبقاش تدوي معايا، ما تبقاش ولكن دابا انت عارفه عند، ولكن اسمحي لي، بينك وبينو البنت اش دخلها بين؟ صافي هذيك بنتي، علاش باقي الدريه راه عندها عائلة امها. لا لا، ما فيها والو، بغا يدير الخير. دابا هو باغي يدير الخير، ماشي تا شي حاجة غتعطيها لها انت ولا هو باغي يدير الخير، ما فيها حتى شي عيب. انا قلت لك دابا انت، انا الدريه يصوب ليها اللي بغا. انا عارفه ما غاديش يسمح فيها، عارفه بان غادي يواكب لها المدرسة ديالها، عارفه بانه غادي يبقى معاها عادي. لاخر نفس فيه. انا راه عارفه، راه متاكدة منه. دابا انت بديتي كتسامحي كتسامحي كتسامحي، سمعي، بديتي كتسامحي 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 كتسامحي، حتى جيتي لهاد le point هذا وما بغيتيش تسامحي. هذيك غطيفله هذيك، بعدي منها. شكرا جزيلا فاتي. انا à mon avis، انا عطيتك الراي ديالي، هذيك غير طفله كتبقى، ما نشدوش حنا دريه صغيرة ونشدو معاها العكس. ما هو غيكتب لها برطمه، ما هو غيكتب لها الدار، ما هو غيدخلها في الحالة المدنيه، غيوقف معاها باش تصاوب la carte nationale ديالها في سبيل الله. انت شنو درتي؟ بحال ما قديتيش على المراة ملي كانت حيه 44 عام وهي كتبرع معاه وتمشي لوطيلات وتسارى معاه وما تخلي تا بلاد معاه، ويقدروا يكونوا دايرين زواج الفاتحة ولا زواج اسلامي، حنا ما عرفناش شنو كانوا دايرين، يقدروا ما كانوش عايشين في الحرام نهائيا، الله اعلم. و تا ما تسلموا جيتي تخلصي من الدريه اللي مربيه، وغا مربيه ماشي تا بنتها. بحال ما قديتيش على المو وملي ماتت جيتي تخلصي من الدريه. الدريه طفله هذيك ما عارفه حتى حاجة مسكينه.